انا درت اصعب ما كاين في الركوب. تبقى لك الضربة في راسك، كنا احسن منكم سفيان. ريتمي كان en forme فوفانا. بانو جيفو عبد الحق. انتم خرجوا علينا، هذا راه خاسر معايا ديربي، قال لك ماركاو الوداد بيت. ماركا hors-jeu. اشوف هذا دير لي مشاكل مع عباد الله. راك غادي للطواليت وانت داير راسك غادي تغسل الدار في الوالد. جيتي بخير، يلا لك سميطه وجه. منصف تصحابنا زعما. عير ناري، العصير طلع هو حتى كان تيعايرنا. جرى على مسلوب من séance. كيسجل الطنطاوي تا هو. مالك ساعي لصقت. كذاب. انت يا ما تخش طواليت. كتقدم هي الطيحه، الا ما تاهلناش راكم ماشي رجال، طلعوا نموتوا. كيدخلوا لينا تمساح وفوق شمعة كيطلع على مقبره. راه صلينا الجماعة 3 السوايع. بغانا. sabotage ديك l'offre ديال كنا مارسيل. ما عجبنيش الحال، تقلقت. فرونسوا الوحيد يقول لك انا اصعب لاعب لعب ضده، كيهز التراب ويضربوا على وجهه ويشدني من هنا ود ال virage قال سيزا على. صافي. دخلت في واحد المرحلة صعيبه، اكتئاب. كتصوني لي واحد النمرة ديال فرنسا، داك العروبي انت فينك؟ 10% تلعب الكره، 90% ساليتي. جربت الصحاب وما صدقوش. كتكون مرضي والديك والله ما يخصك شي حاجة. نبيل بشقو. يا سلام. سعيد فتاح. يا سلام. حمزة برصو. يا سلام. بودكاست في 90. انتهى الكلام. مرحبا بكم مشاهدي ومشاهدي قناة كره في 90 في الحلقة 124، بودكاست 90 مع سعيد فتاح، حمزة بورزوق، والضيف ديال الحلقة اليوم دابا يقدر يعلق دابا. في راسي، في راسي. انا بديت، انا بديت، انا بديت. هذاك الديربي راه بزاف الناس ما عارفينش شنو كان مكتوب. الى ديربي. الديربي ديال اول ديربي اللي تماركا. ديال الليل. لا، ماشي اول ديربي، mais ال finale ديال ديال ال coupe d'Arabe. ديال ال coupe d'Arabe. اش كنتي كاتب؟ بزاف ديال الناس NB. ما ديال NB. ديال NB. بزاف الناس ما كانوش لاحظوها. انا عاقل عليهم، ما عاقلتش. نقول لك شنو كان مكتوب. كان مكتوب فيها بالشفاء العاجل عثمان عينيعه. اييه. كان دار accident. كان دار يعني accident. عثمان انا كنت معاه في الوداد هذيك. كان دار accident. برافو عليك، عقلت على. وكان اول ماتش من ورا ديك l'accident عندنا حنا ال finale. تهرس من كاع القنات. تهرس مسكين. وكنت درتها. ورجع. لان ورجع لعب. رجع. ورجع لعب. préparateur physique. ورجع لعب. كان مع روما. كنت كتبت عثمان، وكان ديك الساعة كيلعب في الوداد، راه ما كانش كيلعب في اي فرقه. كان في الوداد. كان كيلعب في الوداد. وبزاف الناس لا وهذا الضربة. لا وعندك كذا. كثير كثير. وما غيعجبهمش الحال الناس وهذا. كان لاعب الوداد. دريويش. ود سطات الدري، ود المنطقة. ود سطات، جابوه من سطات. جابوه من سطات. كتلف تزوينه من وقلت عندك. لا والو، أنا قلت لهم والو، نكتبها واخا ما عرفتش شنو، وما كنتش كنعرفو، راه ماشي ديك صديق ولا. بصح ما كنتش كتعرفو. ما كنتش كنعرفو du tout. وكاينين بزاف الدراري ما كنتش كنعرفهم. سمي داري. فاش دار l'opération هنايا على الركبة اتفاق القاني. مشيتي عنده؟ ما حيت دزت من داكشي، des blessures ودير opération، كتولي تفكر ناري ياك ما راه غادي نرجع ما غنرجعش هذا. صعيب. الركبة. Surtout الركبه، انا درت اصعب ما كاين في الركبة. كتبقى لك الضربة في راسك. انا الركبة درت اصعب ما كاين، وللاشاره la Coupe d'Afrique ما عنده علاقة بركبتي. بصح. نرجعوا لهادشي. ارجعوا ديربي، اول ديربي ما لعبتيش ديال 1-1. لا، قلت كنت في banc de touche. كنتي banc de touche. كنت في banc de touche. لعبتي ديال الليل، كان شحال هادي ما تلعب الديربي بالليل. شحال هادي من واحد الديربي يمكن 99 2000 كان 0-0. وكان هذاك هو الباركي ورزقي. وكان هذاك هو اخر ديربي بالليل. هو اخر ديربي بالليل حتى تاع شحال. جات فيه الفيفا هذا 0-0. اللي مشاو للبينالتيات. 4-4. ديال les pénaltys. لا، كانت لا. تلعب هذا ديال البطولة واحد. كانت تلعب ديال طنجه بالليل. ديال طنجه بالليل بلا جمهور. تلعب ديال طنجة بلا اصلا جمهور. كيديروا في العشية على قبل الجمهور زعما، donc. كان داك الديربي اخويا راه كنا احسن منكم سفيان باش لا. تكون عارف والله. شوف، باش تكون عارف واحد الحاجة. برزو. ذاك النهار كانت والله ولاد مزيانة. كانت ولاد مزيان. كنا شوف. convoqué ين هذيك الوقيته مع الفريق. مع بعيشو بن عميشة. وفريق. كان يلاه مشى بونفاي. يا الله مشى بونيفا. نادر. أبرامي. مراد فلاح. لويسي. ابرامي. طلحه. اللويسي، بن شريفه، طلحة. شميشه. بيت العريف. كوسو كوسو، بيت العريف، بورجي وصرصار. اييه، ها عرفت عقل. شادلي، حيمر، تجديد، بكاري وامير رباطي، نبيل وحسن الداودي. وقدامهم فوفانا. عبد الكريم. فوفانا. يلعب وانا كريم. وهشام عبد الكريم. شروان. دازت ربع ساعه. دريت الوداد كان en forme داك النهار. En forme. دازت ربع ساعه. فوفانا. هو سخبان، هو ديما سخبان، ديما سخبان. سفيان. واش كان شي فرقه كتصفق على فرقه خاسره، زعما الجمهور ديال الوداد تصفق على الفرقة واخا خاسرين. شوف نقول لك واحد الحاجه، شوف نقول لك واحد الحاجه، شوف نقول لك واحد الحاجه. امتى ولا l'équilibre؟ وحده ولات كره هنا وكره هنا، حتى خرج فوفانا كان لاعب ناطير ونبيل، حتى خرج فوفانا ودخل حسن الداودي. جيفو عبد الحق جيفو. شوف كنقول لك، واللي دازت ربع ساعة مشى عند الحيمر قال لي قول ليه يدير لي changement. ومالو؟ اردوان دار عند البونتوش، نتوما خرجوا علينا، هذا راه غيقتلنا اليوم. اردوان اردوان. وراه كان من احسن اللاعبين هذاك فوفانا. هو كان فنيان، ما تترينيش. حنا في première mi-temps occasion وحده اللي جاتنا، occasion وحده contre ديالك يمكن ديالي، وضربتها قاصد شوية لبرا فوق طلعت. من شوية من الجهة، من الجهة اللي هي ال occasion الوحيدة طاق لي عليها فيها، طالقه عليها فيها طلحة. هذاك هو الديربي اللي قال لك ما عمري خسرت فيه، فاش جلست معكم في واحد البرنامج في التليفون وفكرت لا راك خاسر معايا ديربي، قال لك هو كيقول لك عمرك خسرت معايا ديربي. وهذا اللي ما تحضرش. تحية لخويا مصطفى. donc هذاك هو موراها deuxième mi-temps ما طلعش فوفانا، ما طلعش في الشوط الثاني، ما طلعش فوفانا، دخل حسن الداودي ولا شوية l'équilibre. من وراها دخل سليماني رشيد، حيت رشيد سليماني راه سينا في الرجاء attaquant، كان هداف ديال سريع واتزم. كان كيلعب مع l'attaquant ديال خريبكا طويل. حدا بدا بدا عليه دودو قلع كيفاش كيجبد السيئة. المهم انا غنتفكروا عندي كان جا attaquant دخل رشيد سليماني، ماركاو الوداد بيت، ماركاو hors-jeu، ما ماركاوش بيت، ماركاو هدف من تسلل. انت اللي hors-jeu، هذاك البيت اللي عندك ولا hors-jeu. انا ما كنتش فيها كاع ال hors-jeu، حتى انا اللي بديت. بوشروان اللي كان hors-jeu، انت اللي عطيتها لبوشروان. دابا ما عرفنا واش بوشروان ولا سليماني يزكي معنا. اشوف هذا دير لي مشاكل مع عباد الله. رشيد خليني زوين. هشام ولا رشيد؟ هشام اللي دار ال centre اليمين. هشام وكان اللي كان hors-jeu، حتى واحد ما كان hors-jeu، اللي كان hors-jeu هو الصرصار. واحد ما كان hors-jeu مالو. ترى خرج ال journal، عقلتي واحد ال journal خرج دار حاله مورا داك الماتش، عقلتي البيان. خرج واحد ال journal خبر دايرين فيه زعما راه البيت ديال الراجا راه hors-jeu، البيت ديال الصرصار ماشي hors-jeu. عرفتي ديدور عندنا في المدرسة ما تقدروش. لا انا عقلت غير على حال هذاك ال journal. لا انا عقلت غير على ال titre ديال الكاو، هذا ال journal ما عقلتش عليه. ال titre ديال الله عاجبك الحال يا حمزة والله ما نتقولب لك. لا وصافي وداز الديربي مزيان. بعدا كنا قبل الديربي، بعدا باش نكونوا اول ديربي لك وانت كتشوف l'adversaire ديالك شكون بعدا، وكتشوف l'adversaire ديالك شكون اللي كاين تما بعدا. كاين والله ما تنعس، والله ما تنعس. البوا ديال الديربي يا سفيان تنعش كان سيمانه ديال الطواليت ما تنعش تخيل ما تنعش. انت مرة داير راسك راك غادي، انت راك غادي للطواليت وانت داير راسك غادي تغسل، كتورك على ذاك الروبيني باش يخرج منه وتدخل direct لل toilette باش واحد ما يقول لك انت ماك خايف. هو راه هو خايف وباغي يطلع، باغي يخرج فيك الخوف، فهمتيني؟ مالك ملعود، فهمتي؟ كلشي خايف. لا وشوف من كل شيء، لا من هاد ال côté، لا من ال côté الاخر. ملي كتهضر oui، ملي كتهضر على الاسماء اللي كاينه هنا ولا الاسماء اللي كاينه هنا، خلينا من التويداديت والترجاويت الاسماء اللي كاينه هنا. كان ديربي ديال الصح، اسمح لي ناس كبيرة هنا وهنا، public كلشي. اسمح لي راه ناس كبيرة هنا وهنا. Milieu terrain ما كدار على خلينا غوصو البرازيل، شميشه وغوصو وعبد الحق عيد العارف، نبيل مسلوب وناطر، لا البرازيل من بعد نبيل مسلوب وناطر وحسن الداودي. واش هاد وكان كنتي ماشي محظوظ، ما كتسماش حظ. شوف الديربي كنتي كت concentra في الديربي انت سفيان، هذاك هو الديربي. واخا تقول لي واخا شوف رخيتي عليا درا طواليط والنعاس، ولكن انت راه ماركيتي في الديربي الاول وماركيتي في الديربي الثاني ليك. الديربي الاول والثاني ماركيتي فيهم متابعين جوج. لا غير ما كنحضرش الديربي الاول ماركيت، ال retour ما لعبتش، l'aller ما لعبتش حيت كنت باقي ما كنلعبش. ال retour لعبتي ولعبتي l'aller ديال العام اللي موراه، العام اللي موراه لعبت ال retour، لعبت l'aller وما لعبتش ال retour. ما لعبتيش تسونامي انت. ما لعبتش، كنا في l'équipe nationale. شوف ميريكان. كنا في ميريكان. مع مديحي. مع محمد. ومديحي. ماركا مديحي. ومديحي، ماركا مديحي، طالب شعيب مباركي. أي، طالب. ضد الولايات المتحدة في مدينة ناشفيل. ناشفيل. من هاد زدنا لاسبانيا، لعبنا مع كولومبيا، عطاونا قتله. سير محمد في هذيك الوقت. جوج. ومشينا لعبنا في فرنسا، لعبنا مع مالي، ربحنا بواحد مالي كنظن. مشينا فرنسا ودخلنا حتى شي المغرب. ماتش في الكامب نو يمكن. هو ديال كولومبيا، هو ديال كولومبيا خسرنا بجوج، هو ديال كولومبيا خسرنا بجوج. mais كانت تجربه مزيانه voilà. والكره ديال البيت جات بالحظ. جات بالحظ الكره ديال البيت جات بالحظ. كان رابحين الوداد البيت الاول ديال الطالبي. لا، داوي على الديربي الاول. الديربي. الديربي الاول كانت غتلعب، راه كانت غادا تلعب، كان حموده بن شريفه تاعي كبيرة الخويا حموده. كان جات coup franc ديال الوداد. corner يمكن. coup franc ديال الوداد وبغى يلعبها بالزربه. بغى يلعبها بالزربه عند مراد فالح ويطلعوا ويتضرب centrage، تضرب centrage. Anticipé قبل ما يتضرب خديتها صافي ومشيت، كنت عطيتها لهشام، هشام عطاها للسليماني، ضربها جبدها نادر ضد اليسار. حتى سليماني مشى لها مزيان. ضرب مزيان، ضربها مزيان. سليمان تبقى من احسن اللعابه. نادر جبدها وصافي وجات ليس. قال لك. صاحب ليس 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 ليس. صافي باش انت جاي كتجري في la course، جاي كتجري في la course، كتسنى، كتوقع. اكون ضرب رضا كون زكيله. والديربي الثاني كان خدا كوسو حمراء، ضرب زكريا الله يرحمه، او تحايل زكريا الزروالي الله يرحمه، تحايل زكريا الزروالي الله يرحمه مسكين. الله يرحمه. الله يرحمه. كوسو كانت كتطلع ليه. تا هو كان ماركا الطالبي البيت الاول، ماركا الطالبي البيت كان معنا جمال، السي جمال السلامي هو اللي كان مدرب. وكان شعيب برزوق. وكان شعيب. ربحناكم. قالوا لي صغير. وكان جا معنا، كنت معنا شعيبه. حمزه. كان معنا شعيبه، كان جا بريطي وعاود رجع. الوداد لعبات بلا attaquant هذاك النهار. انا قالوا لي راك باقي صغير، هبط تلعب مع الجنين. والله الا قالوا لي بحال هكا، كضحك اخويا سفيان، بحال هكا قالوا لي ماتش كبير عليك. لا. ونلعبوا بلا attaquant، المهم انت ما وراه هذه الشيء ملي قلنا قبيلة هذيك، بزاف الناس كي سخروا من الله، كانوا في طريقين. هاد الديربي ما كنتش غنلعب. هذاك ديال 2-1. ديال 1-0، الديربي الاول ديال 2-1، ديك الساعة بديت كنلعب الحمد لله mais الديربي ديال 1-0 ما كنتش غنلعب. علاش؟ حيت كان مشى ولد طرماوس وكان جا اونري. اونري ميشيل. وكان جا اونري الله يرحمه. دابا اونري ملي كان جا كان عندنا ماتش الماس، والماس يا الماس هي الثانية في d'honneur، والماس يا الماس. وكان وقع خلاف بين اونري وزكريا عبو، كان وقع خلاف، عبوب ما غيلعبش، غيمشي. كان اونري الله يرحمه صيفط لي واحد خينا، قال ليه قول له غيلعب milieu terrain. بلاصة عبوب. بلاصة عبوب، ماشي بلاصة عبوب، milieu défensif، mais غندخل مع الدراري ديال وسط. المهم milieu terrain. مع المارس كيبان لك داك حاسي كيماركا من ال poteau ال poteau. شكيلات. وغتدخل وسط ال terrain، غتبقى دوز لك محدين. بوريصا ياك. بوريصا يلاه مازال عندهم جناتي. شوف. جناتي كان شكيلات. غتبقى دوز لك من حدا نيفك وانت غتلعب milieu terrain وماشي ال poste ديالك. قلت لي قول لي الله يجازيك بخير، انا راني attaquant، يقدر يلعبني في جناب نشرط، راني كنتشرط. راه نشرفوا ان شاء الله، راه نشرفوا. اللي يقدر الله يجازيك بخير، راني من اكون شاكرا. ال message اللي وصل ما عرفتش شنو فيه بالضبط، ما تكونفوكيتش. كام. ربحت الرجاء ب2-0، ماركا منهم زمامه coup franc. كان اول ماتش لزمامه titulaire، من تما كان كيمشي يلعب. Mais هذاك اول ماتش titulaire، ومن تما ما بقيتش كنت convoqué. كي كانوا اللعابه اول ماتش titulaire ماركي في coup franc. شوف، من تما ما بقيتش كنت convoqué، اسمح لي قطعتك سعيد، من تما ما بقيتش كنت convoqué. حتى الديربي. مشى، لا، مشى موراها مشى اونري. في هذيك الفترة ديال اونري ملي قلت لك الحاج نجمي، كاين شي ناس سخر لهم الله، سخرهم الله في طريقك. كان جاتني اسفي بريطي. العام اللي كانت اسفي في ال deuxième division غتطلع. إيه. جا عندي واحد السيد قال لي الله يجازيك بخير، بغى مشي prêter الاسفي وهذا. يعني انا فرحت ما كنلعبش واحد 6 شهور ما تنلعبش. كان اونري الله يذكرو بخير كان كي convoquer ني l'équipe A، تيقول لي مرا بغيتو وما تنلعبش حتى مع l'espoir ما تنلعبش. دازت عليه واحد الفترة ما كنلعب لا هنا لا هنا. ما شديتي لا هنا لا هنا. كيطلعني tribune وانا ما عارفش علاش، وما نزعمش نمشي عندهم نقول ليه ال message علاش. اللي وصل واقيلا. نمشي عندهم نقول ليه علاش، ما غاديش نقول ليه علاش، هذيك علاش ما غاديش نسولو. كنجي نتريني. باش ما عرفتيش شنو وصل. بغيت نمشي prêter، صافي وافقت نمشي prêter الاسفي. مشينا عند الحاج نجمي التيسيما، دخل هضر معاه الوالد، خرج عندي الوالد قال لي سير تريني. دار في الوالد قال لي انت قابل التلاميذ ديالك، التلاميذ ديالنا هما هادو، حنا نعرفوا فين يمشي وفين ما يمشيش. خرج عندي قال لي، خرج عندي دار فيا، خرج عندي دار فيا الحاج. لقيتي واحد بعدا واقف الفرقات. خرج عندي. كره مشى لك produit. خرج عندي، شوف خرج عندي. كيمشيو لك دابا. خرج عندي الحاج نجمي قال لي، خرج عندي الحاج نجمي قال لي فين غتمشي؟ فقت يا راجل سير تجي وقتك وغتلعب بحال ما هكا. حضرت راسي سرت ومشيت ترينيت. داز موراها بالحساب 3 semaines مشى اونري ميشيل شد الفرقة الحاج نجمي في ماتش المحمدية في دونور. génération فين طلعت معاكم في هذيك الوقت. ياك. شد الفرقة الحاج نجمي اول ماتش عندنا في المحمدية في كازا مع شباب المحمدية، لعبني titulaire، convoquer ني لعبني titulaire. دوزت ماتش مزيان، ربحنا بواحد 0، ماركا عادل بكاري coup franc ضربها مسلوب من الجهة اللي من الهي في tribune الوداد. نعطيك les détails. ثاني ماتش عندنا مع الجمعية السلاويه سلا. بوبكر عمار. بوبكر عمار. غنربحوا بواحد 0، انا اللي غنماركي بيدودان. شكون لعب في l'attaque؟ لعب انا وبيدودان وبوشروان. كان واحد الثلاثي. هذاك اول ماتش ليا انا وبيدودان وبوشروان. يعني واش بوبكر عمار ولا داك ال terrain القديم اللي كان عرفتي حدا الواد؟ اللي هو اللي حدا الواد. ماشي بوبكر عمار. لا مع المهم ديال الجمعية السلا كانت باقا ديال سبورتينغ. كانت باقا سبورتينغ ماشي الجمعية، راها سبورتينغ سلا ديك الساعة. سبورتينغ. بوبكر عمار باقي حمري هذيك. وشكون اللي لعب في la défense؟ تصويره عندي نوريها لكم في التليفون. شكون اللي لعب في la défense؟ لعب فيها خالد بوعريب. خالد، تحية لخالد. oui خالد. خالد بوعريب لعب في الجهة المقابلة. شكون ال défenseur؟ منصور عبد الله. عبد الله منصور. وكان معاهم l'arrière gauche اللي كان في مختاري رضا مختاري. تحية رضا. كنحاول باش ما نتفكر كاع السميات. لا هما هذوك ناضي. ربحنا بواحد 0 وانا اللي ماركي. جا اسطنبولي بديت كنلعب مع اسطنبولي والحاج نجمي. شديتيها هذيك الساعة؟ شديتها من تما بديت كنلعب حتى خرجت. حتى خرجت مشيت. واخا شد ديك coupe d'Arabe ديال 2005 2006 بدات بديك الماتش ديال الزمالك، الماتش العجيب. داك الماتش العجيب ما عرفتش شفتو، ما عرفتش شي تيبيخ هذيك. كنا خسرنا بدون خاسرين في الرباط بجوج. فرقه صحيحه. هذا هو لعبتي الزمالك. تعطي حازم امام وعبد المنصف عشيرك عبد المنصف. اوشا كان سال ابو سالت لينا، ما سالش لينا اوشا. لا ورحنا دايرة لك سميطه اوشا. عبد المنصف تصحابنا زعما راك عارف. كانوا كيسحبوا زعما راهم فيصل زعما ما نعيقوش به. مجوج بواحد الممثلة هذاك اوشا. دايرة هذيك اللي في ديك المسلسل ديال اول ماتش كان عندنا سوريا. اول ماتش كان عندنا الوحدات السوري. واش خونا اول ماتش كان عندنا الوحدات السوري. واش فاش خونا اللي هي ف l'aller شحال درنا؟ 1-1. درنا 1-1 ف l'aller. اييه درنا 1-1 ف l'aller. وفي ال retour كان مولدوفان هذيك الساعة. كان مولدوفان. وفي ال retour درنا 1-0. انا اللي ماركيت. اييه وفتح لعب arrière gauche. درت ماتش واعر. اول ماتش ديال اول ماتش ديال مراكش. اول ماتش ديال مراكش كان كاس العرش مع نجمي اسطنبولي. ماركيت انا وبوشروان، ماركيت انا جوج وبيضوضه. ما عرفتش لا فرقه كيدير. غادي فين عاودت لكم هذيك فين قال لي يلا ت convoqua معنا. وانا مشيت لوطي بقيت على القصة. انا قلت والله ما نلعب معاه حتى الحيمان ما لعبش هذاك الماتش. تلقيتي راسك سعيد. هو يقول لنا نجمي الحاج نجمي كان يكون واحد التغيير. لا صحابته يكون ما يلعب سفيان ويدخل شي attaquant ولا شي هانيه. arrière gauche سعيد فتاح، ناري هادي العصير طلع هو. وبدينا راه كنا خاسرين مراكش، كنا خاسرين في الاول. لكن رابحين وتعادلنا. تعادلنا 1-1، وماركا هشام ولا ماركا البيت الاول، ماركا هشام. بعد هذيك الأول. الساعة. وطلع العصير طلع هو. لعبنا مع من تلعب. لعبنا في الحارتي، لعبنا ولكن درت ماتش واعر. لعبنا في الحارتي. غادي ديال سوريا راه عاوتاني في التليفون، عقلتي؟ هذا عاود لي، هذا عاوتاني. هذه ديال سوريا، لعب arrière gauche فتاح ودونور كبير، وفتاح بقى طالع. اول ماتش دونور. كان هو اول ماتش. أول ماتش اول ليك ماتش دونور. دونور، وبقى طالع هابط فتاح، طالع هابط، طالع مسكين. هابط، ودوز ماتش، شوف دوز gros match، دوز gros match ذاك النهار، دوز gros match ذاك النهار، وكان لعب طارق بن داود. هاي خرج طارق، داك بولدوفان ما عرفت مالو معايا. كان لعب طارق بن دامو، كان لعب طارق بن دامو ذاك النهار. لا خاص قال كان لنا لعب طارق. قال لنا بولدوفان، قلنا شوفوا نتوما راه اخر ماتش ليكم، واحد نتوما الحاجة خصك مزيانين تعرف. راه غادي تبقاو ما كنتو واحد الحاجة خصك تعرف. صافي انا موجود انا. شوف كنحاول. كيفاش كتقول هذيك français ولا؟ pas problème. طارق اثرت عليه، طارق اثرت لا عليه. طارق تعرف، وطارق طلع الشورت بغى يدير هذاك الشيء كامل وما قدرش، فهمت؟ هو لعب مزيان ولكن ما خرج في deuxième mi-temps. deuxième mi-temps خرج، كان خرج في ال deuxième mi-temps. خرج كاع. وخاصك تعرف هذاك مولدوفان، خاصك تعرف هذاك مولدوفان راه هذا كان تيعايرنا. راه غتحيد. كان تيعايرنا. زعما غتحيدو ما غيعيقوش به. كان تيعايرنا، عاقبي زمامه ولا عاقبي. هذاك مولدوفان. هو راه جراو عليه من الوداد على فمو. هذاك مولدوفان. تيعاير والله. شوف هذاك مولدوفان جا، شوف هذاك مولدوفان جا لقاني انا كنلعب ailier، رشيد سليماني كان قاصد كان كان عنده مشكل مع زمامة. بلاتي هاني جاي. اليوم كان دار جاي. مع زمامه. هاني جاي، وفي الاول اول راه اول حصة ليه. صعيب. اول حصة ليه دابزنا مع مسلوب في ستات. جرى على مسلوب من séance d'entraînement. جرد عليك. اه قال لي سير، صافي سير اللوطيل. عرفتي يدير فيها شي. كان شوية في شي شكل. عرفتي ما اش اسمع معاك. بري. بروبيو بروبيو. والله العظيم كان شوية في شي شكل، كان شوية في شي شكل. يضرب واحد كلاب. لقى المشكل ديال الطنطاوي تا هو، الطنطاوي كبار عليه الفيستات. ناري. السباعي، وكان السباعي. خالد. خالد السباعي كان تا هو كيلعب في جناب طارق بن دامو، وكانوا بزاف الدراري اللي كيلعبوا. الإيليات. بزاف ديال الايليات، ويعيط ليا في سطات، عيط لي انا وسليماني، اجيو. جا عندنا قال لنا سمعوا نقول لكم واحد الحاجه، قلنا شي نتوما بجوج راه واحد فيكم كيبان ليا فيغو وواحد سالغادو، شكون بغى يكون فيغو شكون بغى يكون سالغادو؟ قلت له انا فيغو، هذا سالغادو. انا اختاريت. هو اللي رجع رشيد سليماني arrière droit. شي كيخشالهم بواحد الطريقة. مولدوفا هو اللي رجع، قال لنا هذا الماتش هذا غتجربوا، ما عقلتش من ماتش رشيد يقدر، ولعب رشيد سليماني arrière droit من عندنا تما. المدرب الكبير اخويا نبيل هو اللي كيبدل لك ال poste وكتنجح. oui. oui. بحال اوسكار، بحال اوسكار. المهم سينا خونا فتاح داز première mi-temps، الدراري l'espoir كانوا ولا الدراري les jeunes اللي كيطلعوا كانوا كلهم بحال نصاحبهم. اه oui. La majorité ديالهم كانت بحال صاحبهم، وهذاك داك اللي الصراحة. هذاك اللي دايز داك كبير اللي هذاك فيه. اللي كبير وباقي صغير. عرفتي داك اللي كيكون كبير وباقي عز عليه يضحك مع الدراري الصغار. ماشي ديك اللعيبة ديال الدراري الصغار سير فهمتك، oui. داك الكلمة سير ليه. واش فهمتيني؟ لا. معاهم. معاهم. intégré معاهم. قريب ليا mais ما داصرش عليا. واش فهمتي؟ احترام ولكن au même temps يضحكوا معاك، يعودوا ليك. الا كاين شي مشكل كيجيو عندك، الا كاين شي مشكل يجيو يدقوا عليك انت في ال chambre تفك المشكل، لقيتي ما تسلك. كلهم بدون استثناء، من هو مالكي، كان محسن احترام، السباعي، كلهم الدراري كاملين. حسن تا هو كان حسن الطير كان كان جا من بعد، الدراري كلهم تقريبا هو كانوا بحال ما هكاك. كان لعب حداك في ذاك. شكون كان؟ زيدان ديالهم. ياك كان. زيدان ديال المشاكل، زيدان ديال المشاكل كان هو ال patron. هو خاصك تدخل حار اخويا سفيان بغيتي لا، تلعب مع لا، عنده الدراري، واش فهمتيني؟ donc اسيدي. ما تبقى تدخل حشمان ولا ما تلعب اخويا حمزة. دوزنا première mi-temps، سالينا première mi-temps، هبطنا ال vestiaire، خونا فتح حدايا، مالك سعيد؟ قال لي سفيان لصقت. اجي طالع في البيت. السياسة هذيك ديالك. شوف. باش تقول لي كذاب كذاب. انت راه اللي راك مزيان. شوف. عليك اخويا سمير. كذاب. ما كنشكرني مريض. المعدن المعدن. اسمعني نقول لك، طلعنا داز واحد 5 دقائق، دار واحد sprint. طلع. ضرب centrage. عرفت شي حاجة وحدات ليا في ال volley. شوف، ضرب centrage، ضرب centrage، ال centrage خرج برا، تسناو فتاحي نوض، ما ناضش، بقى طيح. مشيت عنده لقيت عنده حفره في ال mollet، هذيك ال mollet طلعت، جا crampe. جا crampe. صعيب. طلعت لي ديك ال mollet الفوق ولصقت. او كان rythme. ولسيسه ولا كنورك كنورك، دير داك. انا ضعيف، نرجع للبلاصه. باينة باينة مع ضعيف باينه. قلت لي شوف سعيد، سعيد، ديك الساعة كان عندنا مشكل، ما كانوش الدراري بزاف. قلت لي سعيد، كنا يلا بدينا coupe d'Arabe ويلا ناقصنا. رجعنا. بالك يلا ناقصنا. رجعنا، يلا رجعنا لولد العام، كانوا les blessures، الدراري يلا بداو معطلين وما فهمتي، كانوا شوية ديال l'effectif المشاكل. كان ناقص. باقي بيضودان ما رجعش، كان عبد اللطيف باقي ما رجعش. تا هو باقي ما كان عبد رجعش. اللطيف باقي ما رجعش وقيله، وكان فهمتيني، وكان ديك الساعة يلا وقع داك المشكل الشادلي إلا تعقل. كان يلا وقع داك المشكل، كان شوية داك transition من واحد الجيل مش لواحد كان مشى الجيل. الشادلي والحيبر كانوا مشاو. voilà، كان فهمتيني. وما ننساش واحد خينا حتى هو في هاد الحقبة اللي كانت هذه، وغتقولوا لي برافو عليكم، نور الدين قاسم. قاسم. قاسمي. oui. bien sûr. ما قلتيش. نور الدين مصباح. ماشي نفكر. تحية في عبد الواحد. نور الدين القاسمي. عبد الواحد، عبد الصمد، امين الرباطي. وانت ما عقلتيش. دراري. عبد الواحد مازال ميشيل. مشى الجديده. مشى لجدة. وحمزة. بعد عبد الواحد دا معنا coupe d'Arabe. كان حمزه، كان اونري ميشيل الله يرحمه، وقت اول l'entraînement ما ترينش معكم كان معنا روسي، يلاه رجع ديك الساعه. يوسف كان رجع من رجع من قطر. روسي داخل لاعب milieu، عرفتي روسي ما عنده بحال l'entraînement بحال الماتش، غادي يبغى الكره ويطاك لازم من حدايا 3 ايام ما تخش طواليط، تهبط برجل وحده، ما فيش، والله ما نكذب عليك. هذا سمع ذاك. ترى هادي قصدي باللسان شوف. ديال الصفاط واقيلا ما تعاودش. كنهضروا على كيقول لك كان قريب لينا، كان كتعلموا من اللي قبل منك. كتعلموا. انا نتذكر ما كونفوكانيش اونري وسولو روسي، ما شافنيش روسي، هما انا باقي jeune. قال لي هذاك الدري علاش ما تكونفوكاش؟ قال لي خصو يبقى يتكونفوكا حيت كان معاه في l'équipe nationale. كان تيعاونوه. اتصل عليه. الصراحه. قال لي هذاك الوليد علاش ما كونفوكيتيش؟ قال لي هذاك الوليد مزيان، خصك تبقى تكونفوكي. انا باقي عاقل عليه وما ننساهاش الروسي. ما كيعرفك ما والو. كيعرفني ما والو. و surtout كنتي مزيان. ونهار كواري، ونهار شد كنتي كواري. ونهار شد ال rack. كيشوفك. ونهار شد ال rack روسي، نهار شد ال rack، انا كنت قررت نحبس الكره من مراكش، كنت قررت نحبس، وعيط لي وتلاقيت معاه وقال لي بغيتك تجي عندي ال rack. العام قلت ليه ديال première division. العام اللي طلعوا فيه première division. قلت لي شوف، انا ما نقدرش نلعب الكره، باش ما نكذبش عليك ما نقدرش. ساعة يلاه ساليتي من مراكش سفيان. صافي، أنا في مراكش العام الاخر في مراكش غير بالكشايف، ماشي physiquement، mais هنا. ما بقيتش. خويا حتى ال synthétique كان شوية معذبكم. عذبني شوية ال synthétique، ولا ماشي، بغض النظر اخويا حمزه، ما تكذبش على راسك، تكذب على كلشي، غتوقف في المراية en face مع راسك، ما تكذبش على راسك، ما تكذبش على راسك. ساليت ساليت. بقيتيش مرتاح صافي. الناس كيتسناو من هذاك اللي يجري مورا اربعة خمسه، ما تقدرش على داك الشيء، وليتي لعبه بتحرميات. قلت لي شوف يوسف، ما نقدرش، mais انا نقدر نكون معاك في ال terrain، راني لعاب ومعاك les jeunes، هذا شي دري بغيتوه. هضرنا مع بن هنيه، كنرجع تحية ليه. بكري. الشاكو احمد كان جا. شاكو. كان جا هو تلعب معاهم ذاك العام، وجا الظروف تما فين حبست. قلت لك كيكونوا شي حويجات بزاف الناس كيوقفوا، تحاول تفكرهم كتجيك شي فرص بحال اليوم، تشكر شحال من واحد اللي وقف معاك. لاعب كريم. لاعب كبير، لاعب كريم. واخ مشيو الماتش ديال الزمالك، خسرتوا 2-0 في الرباط. قبل الماتش ديال الزمالك لعبنا الوحدات، مورا الوحدات لعبنا الكويت الكويتي. الكويت. الكويت، خسرنا معاهم الهيه بواحد. ربحناهم عندنا بثلاثه. كان ديك الساعة جا اوسكار، كان ديك الساعة جا اوسكار. الهيه ماركا لينا نبيل مسلوب، خسرنا بواحد ماركا لينا. باقي ما جاش اوسكار. خسرنا بواحد ماركا لينا نبيل لا. مسلوب. اوسكار هو اللي بدا كان. معنا la coupe. ولكن بقى حيت اللي مشى معاكم لا، كان المسار باقي هو ما جاش، السلامي. كان باقي ما جاش اوسكار. السلامي. سلامي هو كان باقي مشى ما معنا جاش أوسكار. الزمالك. المهم مشينا اوسكار يجي مورا ماتش الزمالك. مورا ماتش ديال الزمالك مشينا تمايا الكويت الكويتي، corner نبيل مسلوب لعب. ودابا واش الكويت الكويتي كان مورا الزمالك؟ كان مورا الزمالك. مورا الزمالك. كان مورا الزمالك. علاش قلت كان علاش اوسكار؟ كان اوسكار؟ علاش oui. قلت كان اوسكار موراها؟ هذه غير حيت ما غنوقفوش هذه ديال bien الكويت sûr. الكويتي مع دايزا غنقول لك. Corner ضدنا. ما عندنا نقص في l'effectif. لعب ف l'axe نبيل مسلوب. مسلوب، دار grand match نبيل مسلوب. شوف، دار grand match هي في الكويت الكويتي، corner بق ضرب ليه في الراس، دخل. صافي. غيتلع عليه بكاري غيعنقو اليو وسط الماتش. ماركيتي. جينا في ال retour ربحنا بثلاثه، كنا ربحنا بثلاثة في الماتش ديال بالليل. الماتش ديال ماركا فيه ثلاثة. فوفانا، شكون ماركا؟ ماركا فوفانا، ماركا مايغا. مايغا. مايغا تا هو. كان ماتش واعر هذاك بالليل 3 ماركا 0. مايغا، ماركا فوفانا، كان زمامه كان en forme زمامه داك. كان من قبل منه كان ماتش الزمالك، خسرنا في الرباط بجوج وربحنا بثلاثه. هذاك الماتش ديال الكويت كان هذاك كان سهره في دونور، باقي عاقل عليك. موراها جا ماتش ديال الهلال وموراها الهلال تا هو. الهلال هي فين رجع بيضوضه. الهلال. هي فين جا هي فين جا بيضوضه. بيضوضه، ماركا ماتش 18 في ذاك الماتش والماتش. تحية لخويا بيضوضه. تحية لبيضوضه. الماتش oui. الزمالك 2-0 هنا مشيتو زعما. شوف، ماتش ديال الزمالك جا غنقول لك جا في الصيف، كنظن كان في الصيف، وكان مشى مولدوفان، كان شد الفرقة سلامي. جمال سلامي. كانوا بزاف ديال المشاكل اداريه، تسييريه. دخلتوا لعبتوا الكره. دخلنا اش ولكن كانوا ادكار، كانوا فرقه ديال بصح. دخلوا لعبوا الكره. دخلنا قلنا شي voilà راه قصيين زعما باش نكونوا قلنا راه شوف هذيك الفرقة اللي كانت عندهم. شوف، خصك تعرف واحد الزمالك الحاجه. كانت مزيانه زعما. خصك تعرف واحد خلعوا. الحاجه، حنا راه خلعوا. شوف، حنا راه حتى ال terrain وحنايا غاديين لحفظ ماء الوجه. ما كاينش شي حاجة اخرى. الزمالك 2-0 في كازا، في الرباط اش غدير؟ من بعد le scénario ديال الماتش كيخليك تطمع. قبل شنو غيوقع؟ طلعنا نسخنوا. دابا حنا لبسنا، قال لنا الوقت ديال l'échauffement خصنا نخرجوا. جمال قالنا الوقت ديال l'échauffement خصكم تخرجوا. خرجنا غاديين، مع ما كنتلاقاو مع لعابه الزمالك يلاه جايين. معطلين. ما لابسينش l'uniforme، السويك، دوك les pochettes. لعيبات. جايين يجرفوا يليسوا، جاي يضحكوا مع الباب، hop hop hop. داخلين مأهلين. او داخلين يضربوا لهم شي اربعه، قال لك ولا شوف، خمسه. طلعنا سخنا، ما كاينينش هما. طلعنا حنا، طلعوا les arbitres سخنوا، سخنا، هبطنا، ما طلعوش الناس يسخنوا. هبطنا لقيناهم كيديروا la vivacité في واحد القنيت بحال ال terrain ديال اكادير تحت داك ال couloir. سخونيه. داك ال couloir. آه. سخون، voilà، كيسخنوا تما. وهذا دخلنا ال vestiaire، جمعنا مصطفى الشادلي. علاش كنقول لك les leaders؟ مصطفى، oui. خص يكون عندك leader، خص يكون عندك واحد. قبيلة راه هضرنا عليها، قبيلة هضرنا عليها، قبيلة هضرنا عليها صاحبي. راه ملي كنقول لك خص هذاك اللاعب اللي يجي جديد للوداد واللي يجي جديد للرجاء واللي يجي جديد ل les FAR، خصو يدخل يلقى تصوير طلحه، يلقى تصوير ابراهيمي، يلقى تصوير عبد اللطيف، يلقى تصوير تيترات هذيك الساعه. واش فهمتيني؟ خصو يلقى تصوير هاز. عنده وصفه. واش فهمتيني؟ خصو يلقى هذا قبل. انت بعدا فاش كتجي تدخل كتلقى هاد عباد الله، كتلقى الدمايه طايحه، هاد الناس هادو روح خلاو صحتهم على قبل هاد الفرقة هادي. معاك. اش خصك دير؟ شنو كيتسناك؟ شنو خصو يدير؟ شنو كيتسناك؟ شكون سبقك؟ تراك والو. راه خصك دير كثر من داكشي اللي كتفكر فيه باش لعل وعسى توصل لهاد الناس. شي نهار حتى التصوير تكدار تحط هنا. واش فهمتيني شنو هو؟ اش قال لكم الشادلي؟ جمعنا الشادلي، قال لنا واش هاد الناس اش داروا؟ الا ما تاهلناش راكم ماشي رجال. وهاد الرجاء، هاد الفرقة كانوا فيها رجال، يا تكونوا رجال ويبقاو تفكروكم الناس. d'ailleurs جبتي الماتش دابا، يا غتبقى هاد الماتش هذا يبقى يتعاير فيكم. حتى واحد ما عارفو ما سخنوش، ولكن انت مع راسك عارف وطلع ما سخنش وسلخك ومشى. علاش متفقين الدراري؟ اتفقنا على اننا غنطلعو نموتو 20 دقيقه 2-0. oui، هادشي اللي كان. 22 دقيقة ازوار حمراء. السيناريو صعيب. ميطا ونص وحنا لاعبين ناقصين. واحد البيت ضرب شي سفيان من غفلهم. خصك تاخذ، خصك تاخذ. نبيل مسلوب اللي عطاني الكره، نبيل، نبيل مسلوب. من ال défense. اوشا. نبيل اوشا. مسلوب. اوشا. اوشا. اوشا عرفتي. نبيل مسلوب. اوشا. ماركا ما البيت الاول، ماركا ما البيت الاول، ماركيت انا البيت الثاني، ودخل يا جور في بلاصتي، ماركا البيت الثالث. الكره ضربها ابراهيم سعيد. ابراهيم سعيد، الله يعطيك الصحه، شكرا. انا وياه في هذيك الوقيته. تحية كبيرة لخويا ابراهيم سعيد. ابراهيم سعيد. وكان عندهم واحد واعر تا هو، داك هاني سعيد. هاني سعيد. كان عندهم واحد l'Africain واعر. هو اللي بغيت نهضر عليه، واحد l'étranger. لا، افريكا. كان عندهم من الكاميرون. حمانات. شوف. الرباط. شوف. وحمانات. شوف، ادغار. والله يتعيش. داك الشيء ادغار تضرب قداش. فيه وتيطيح. ادغار عنده متر في فخدو، ادغار قداش كيضرب فيه وكيطيح. كان واعر، تيجيبوا الله les يمطح. Africains واعرين شحال هادي. وربحنا، سالينا الماتش، فرحنا، نشطنا، كنا tranquilles. واعر يا زدنا مورا للدور. الماتش. مورا الماتش درجو. هو كلشي خارج. وكلشي فرحان، كلشي خارج. دابا الواعره، لا. الواعره. الواعره بلا ما تذكر السميات، انا نقول لك الواعره. شارع الهرم. لا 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 لا. شارع الهرم. لا لا لا. خليو ديال بوزرواطه وطاطا. شوف، الواعره هي الغد الطيارة غتمشي علينا، الغد الطيارة غتمشي علينا. مسافلين. عندنا واحد ثلاثة راه ما جاوش، نساو الطيارة وما داروا réveil، ما داروا والو. بنادم رابح صافي. والله العظيم الطيارة غتمشي علينا، بنادم نشط. سالاو الماتش. صافي سالى الماتش. وموراها جا الماتش ديال الكويت الكويتي، مورا الكويت الكويتي جا الماتش ديال الهلال. الهلال ما كملش d'ailleurs الماتش ديال ال retour، كاع ما كمل. كانوا كيدخلوا لينا تمساح وفوق شمعه، داوي معاك. تمساح مسالم، تمساح كدا هكا في الهلال السوداني، تمساح كدا تيديروا هكا. والله الا تمساح كدا. الواعر باش هو الدغايد. حاطين لي شمعة. حاطين لي يتجاوب معاهم الدغايد. حاطين لي شمعه. عايد واحد. نقول لك واحد الحاجه، شي داك الماتش ديال الهلال ترينينا تما، داونا بعدا لواحد الفندق فخم، الله يجازيهم بخير الناس ديال الرجاء، داونا لواحد الفندق فخم، غير هما الناس اللي ديال على النيل. لا، اش من النيل، غير هذوك الناس اللي في الفندق، غير هذوك الناس اللي في الفندق قال لك جميع الاجنحة عامرة الا هذا الجناح. انت كتدخل chambre واو، كتحل الخاميه كتعاود تسد، علاش؟ كيطلع على مقبره، وانت كتلقى هذوك السودانيين من هيك يقول لك هنا. هنا. متابع. دوزنا 3 ايام، دوزنا صعيب ثلاثه. الماتشات في السودان. صراحة. دوزنا ثلاثة الحصات. تيبداو عندهم داك المقلاع اللي يبداو يشيروا. شوف، دوزنا ثلاثة الحصات، دوزنا ثلاثة الحصات، كيف ما شفتي الجمهور نهار الماتش كيف ما كتشوفوا في دوك ثلاثة الحصات، فيما نجيو ال terrain نلقاو ال terrain بك. راه صلينا الجماعة بعباد الله. في السودان في 3 السوايع. كان رجع عندنا مصطفى بدودان. والله ما تتفهم حاجه، يا ربي تسمح لي، ما تتفهم والو، هذيك عذاب جهنم وبئس المصير، صافي. هادشي اللي كتسمع. هي اللي تتفهم. صافي، كان جا عندنا مصطفى. بيس المصير الواعر. عذاب جهنم هي الاولى، عذاب جهنم وبئس المصير. صافي، بيس المصير، فهمتيني؟ الا قلتيها بوحدها راه ما تفهمش. 3 السوايع ديال الجمعه، اخويا نبيل، عرفتي 12 ديال النهار، 48 الحرارة. كتسالي، كتمشي تشرب الماء وترجع تصلي العصر. ديك الساعة وقت ولا بحال عرفتي درتو لهم هنا. ماركا حسن الداودي وبيدودان 4. كان ماركا او كان رجع مصطفى، كان موراها مصطفى رجع عندنا، كان رجع بريطي. كان رجع بريطي. كان ماتش كبير، ماتش كبير بزاف. كان ماتش كبير، حتى الدراري كان اوسكار جمع فرقه، كان جمع groupe. كاع. كان جمع groupe كوحه مع الشاهري وشكيريط وعبد اللطيف الزروالي السليماني حميد وحميد كشكوشه مع مسلوب مع الداودي، كان كيدخل هذا بوقال. وكان في l'attaque كنت كنلعب انا، ومرة وكان قبل ما يرجع مصطفى كان مايغا، كان بشعيب مباركي كان عاود مشى، وكان جاب بيدونان، بديت كنلعب انا ومصطفى، وكان ياجور، كان ياجور encore jeune، كان ياجور ما عمرو كان jeune. انا جيت للراجل لقيت ياجور كان كيلعب في الراجل، لقيت كان سابقني في العين، كان مشى للعين ياجور، كان داير test في العين، ياجور كان داير test عين في العين. كان هاد بلال ميغري، l'attaquant ديال تطوان، راه كان داير test عندنا في العين فاش كنت انا في الفترة ديال العين، كان جا. تبارك الله. كان جا، كان مع شايفر المدرب، وكان بن محمود adjoint. كان جا دوز معنا واحد 15 يوم. واخا فاش مشيتو لسويسرا؟ تعقل؟ مالي ما عقلت، عاودنا 70 مره. لا، ما كتقولش على غير ال concentration. سويسرا جمعونا من البحر. جمعونا من البحر، ما كناش احنا ما كناش كنا مصيفين. احنا ما كناش اصلا في سويسرا. انا بغيت نسولك، سعيد كانت تبان عليه علامات ديال الحريق هذيك الوقيته؟ لا بالعكس، حتى واحد. والله. حتى واحد، حتى واحد. انا كنت تسناوني l'équipe nationale فرنسا، خويا حمزه. كنا نمشيو للبنين ولا ما عرفت فين كنا نمشيو نلعبوا. كيتسناوك. انا وبورقادي والسباعي كان معنا والعمراني والشخصية هذوك كاملين كانوا تيتسنانا في تحيزه الفران ويا جور. صافي مشينا للمطار لقينا راسنا حدا حنا الباب. تجمعونا قالوا لنا راه حنا تعرضنا العين راه دايرة شي tournoi تما ما عرفت داكشي، وراه تعرضنا ويلاه غتمشيو سويسرا تجلسوا ديروا concentration، منها نترينيو، منها كان اف شاي ولا جوان ديالو كان جا. سلام. ديال التقاشر. سلامي. تقرا ديال التقاشر. ويلي واش داروا البوعويد، كان قدام l'hôtel واحد الجنان ديال البوعويد، واش داروا البوعويد؟ لينكاس اش درتو؟ واش داروا البوعويد؟ حتى الوالو ساقيم ساقيم رضا تنساليو العشاء، تنخرجوا واحد الشارع حدا لوطيل مع تبارك الله تعرف بلاصة وسط النقا والصفوريه والبيوضيه. سيري. تقول لي يا ساقيم لا ندوز في دربنا حيت الصنداله وجينا في الشاطئ. ولكن واحد الحاجه، حنا راه ما كانوش حطونا في المدينه، راه كانوا في واحد المنتجع في الجبل. ما حداك حتى حاجه. هذيك هي سويسرا ديما. شوف. بلا داك الشيء. حتى حاجة ما حداك، يلا حداك واحد الجنان والعويد. واحد المنتجع فيه واحد ال piscine كبير ب les toboggans والصونا وداك الشيء الصونا. ديال piscine سخون وهذا، وكان العلاوي. ندوش. العلاوي كان كيفيق يفطر يمشي يوقف قدام ذاك الباب ديال ذاك المنتجع باش واحد ما يدخل، وحنا concentration عباد الله الظل في ال piscine ال toboggan كتلعب وهذا. سوق الزرو. voilà، ولعبنا مشينا لعبنا ال tournoi، كنا الماتش الاول مع من كنا ربحنا الماتش الاول؟ مع الكويت. مع الكويت. شكون هي؟ الاهلي، لعبنا مع الاهلي. الاهلي. لعبنا مع الاهلي السعودي الماتش الاول. خالد بدرة. لعبنا مع الاهلي السعودي الماتش الاول، الماتش الثاني مع العين، والماتش الثالث مع الكويتي. ربحنا الكويت الكويتي، العين درنا 1-1، حتى انا ماركيتو زقل لنا العمراني. خسرنا مع الاهلي. زقلنا العمراني بيلانتي. والاهلي خسرنا معاهم لا؟ العين اللي خسرنا معاهم بيلانتيات، العين اللي خسرنا معاهم بيلانتيات، والكويت الكويتي ربحنا غادي 1. مقصرين حنايا. دينا ال tournoi وجينا. والله. دينا ال tournoi وجينا. ربحتوها. دينا تما فين العين قرروا انهم ياخذوني. تما كان عندهم مدرب تيتي برازيلي ديال المنتخب البرازيل. الماتش الاول ما لعبتش، كنت blessé في بداية العام، كان عندي واحد l'élongation وقال لك اللي كندوي لك عليهم قبيلة، اللي دويت لك عليهم قبيلة، سفيان جاو للعين ما جاوش للراجا. لا. ديال باغي ديال العين ديال بوردو ديال مارسيل ديال فولهام. العين العين هذوك العين. عرف oui. هذوك العين. نسولك اخويا سفيان واش انا جاني ستوك سيتي انا جايبه المباركي. وليني بغيت نسولك واش التاثير، واش ما كانش عنده تاثير هذاك التصريح اللي كنتي درتي بجنوب افريقيا ديال انت كتعجبك باغي؟ في غانا. يعني في l'Afrique. في غانا كنا في Coupe d'Afrique في غانا. صابوطاش لك l'offre ديال كنا مارسيل؟ لا، انا قول نقول لك حنا كتعرف هذيك la rivalité. انا نقول لك شنو كان. دابا فاش مشيت للعين كنا كنلعبوا دوك les matchs amicaux. كنا كنلعبوا les matchs amicaux، لعبنا الماتش الاول مع كنا اول ماتش ديال اونري ميشيل مع نيجيريا. فاش رجعنا حنا من ال concentration من سويسرا، كان اونري ميشيل شد الفرقة في بلاصة محمد. كان شد الفرقة في بلاصة محمد. انا فاش جا اونري ميشيل قلت مشات ليا البلاصه، كنا تاهلنا ل Coupe d'Afrique، قلت مشات ليا البلاصه، انا السيد ما كانش كيلعبني في الراجا. وانا titulaire في l'équipe nationale، محمد كنلعب معاه titulaire، لعبت الاقصائيات كامله، ما لعبتش غير الماتش ديال زيمبابوي اللي هي كنت blessé واللي ما لعبتوش. لعبت زيمبابوي هنا، لعبت الملاوي aller-retour. فخر كيلعبك. كيلعبني فخر، كنلعب معاه وغادي معاه مزيان. وكتغادر معاك الكور، كنت الحمد لله. كتمارك في l'équipe nationale زعما. donc اسيدي ملي جا اونري، اول ماتش لينا عندنا مع غانا فرنسا، خسرنا بجوج، تماركا البيت الثاني، قال لي ندخل، دخلني في الدقيقة 85 ولا. موراها دار la liste، دار واحد la liste الاولية. ديال Coupe d'Afrique. ديال Coupe d'Afrique، انا كاين فيها. ملي رجعنا من غانا جا l'offre ديال العين، ديك الساعة العين بداو كيهضروا مع الراجا، وقعوا شي مشاكل في الاول وهذا، وانا صريت باش نمشي وهذا، راك عارف الوضعيه، donc كان خصني نمشي. مشيت للعين، بديت كنجي من العين نلعب مع l'équipe nationale، بديت كنجي نلعب مع l'équipe nationale. لعبنا الماتش ديال كازا، ديال الرباط، لعبنا مع ناميبيا ولعبنا انغولا، دخلت remplaçant. رجعت للعين. جينا من العين، جينا من العين، جيت من العين نمشيو لفرنسا نلعبوا الماتش ديال السينيغال، ربحنا 3-1. ماركيت عطيت passe البيت، ماركيت وعطيت passe البيت المختاري، وماركا هشام بوشروان البيت الاول، كروشه شير عليها بليمنه ضربت في البارة وهبطات. وماركيت انا البيت الثاني، وماركا المختاري البيت الثالث، ماركيت انا البيت، ماركا المختاري البيت الثاني، وماركيت انا البيت الثالث. ضربها الزهيري درت contrôle. ثلاثة. الماتش الثاني اللي في هذيك ال concentration كان عندنا فرنسا 2-2 2-2. درتي ماتش كبير في هذاك oui 2-2. تصادف ذاك الماتش مع جوزي انيغو، جوزي انيغو ديال مارسي، تفرج في الماتش، عجبو هذاك الدري اللي داير النمرة 12. دخلتي في deuxième mi-temps، دخلت في deuxième mi-temps، عطيت البيت الثاني. عجبو داك الدري النمرة 12. فين كيلعب داك الدري؟ كيلعب واحد الفرقة في الامارات سميتها العين. مشى تفرج، جينا لعبنا انغولا، لعبنا زامبيا فاس، ربحنا 2-0. ماركا طارق سكيتيوي بيت، وماركيت بيلانتي، وماركيت انا بيت. تحية كبيرة اخويا طارق، تحية طارق سكيتيوي. ماركيت انا البيت الثاني، دوز ماتش مزيان. دخلنا لعبنا مع انغولا في الرباط قبل ما نسافروا، ربحنا ب1-0، ماركنا طلال القرقوري. دوز deuxième mi-temps مزيانه. انا اوري ميشيل ما كيلعبنيش، ما عندوش معاه، ما كيلعبنيش. مشينا سافرنا ل Coupe d'Afrique، جا هو تفرج فيا في العين بعدا، تفرج في العين، انا ما خبري والو، هو غير مع كريم بلق ال manager، هو غير مع كريم بلق ومع السي محمد بن تعلوب رئيس مجلس ادارة ديال النادي العين، خويا الكبير، انسان بمعنى الكلمة. الا تقول واحد كيبغي واحد الفرقة، واحد وتحية نهضروا عليه من بعد شنو دار معايا في la blessure، مولا la blessure ما نساليوش، راه خصك جوج حلقات. مازال نعرضوا عليك ان شاء الله، خصك جوج حلقات. donc اسيدي لعبنا جاو تفرج، انا ما في خباريش، هما غير مع كريم بلق، اللي كان مكلف ب les transferts وداك الشيء ديالي، دايوغ هو اللي خدمت معاه، ما خدمت حتى واحد. تفرجوا هذا، جات ال Coupe d'Afrique، الماتش ديال ناميبيا، الماتش الاول كنفطروا، غنتغداو، غندخلوا ال réunion مورا الغدا، من ورا ال réunion مشيو les chambres terrain لعبوا الماتش. اوني ميشيل ملي جا انا ما كنلعبش، هادشي ست الماتشات لا قبل ما كنلعبش، l'entraînement مع داك الجيلي، كاع الجيلي l'entraînement السيمانة كاملة ما كاينش، هنايا ما كاينش عنده في الخطط ديالو حتى هذاك le changement في وسط ال séance وهذا، لربما تقدر تدخل كاينش. كان معنا الشهيري وكان معنا محدوفي، كان عنده ال pubalgie هشام محدوفي، وكان مشى معنا الشهيري. ما كاينش انا كاع في ذاك الفيلم. فطرت، جا عندي سمير عجام، قال لي تكلم الاونري بغاك، مشيت عنده، قال لي واش مستعد تلعب اليوم؟ قلت له وانا لاش هنا؟ انا راني هنا باش نلعب. قال لي وجد راسك غتدخل تلعب، غتبدا. وكي علاش؟ انا بقيت قلت هذا ديك ما حاقد عليا ولا هذا لي بحال هكا ولا خاوي بحال هكا، انا فهمتي انا دمال ولا واجد ولا انا واجد البارح. المهم انا فرحت. شكون معايا في ال chambre؟ معايا هشام بوشروان، انه هشام في ال chambre. مشيت عند هشام قلت له الشريف راه قال لي هذا غادي غتلعب، واش هذا ناوي ولا ما ناويش ولا علاش؟ كنقولوا غنعاود نرجع لك ديما نفس الكلمة، الناس اللي سابقينك والناس. انا هضرت مع هشام قال لي انت اش كدير دابا؟ تت concentra مع راسك، راه عندك الماتش، ت concentra سفيان، هذه فرصة ما كتعوضش، غتبدا ت concentra، دير داكشي اللي كتعرف، مع انك راك لعبتي في l'équipe nationale، خرجتي 50 دقيقة، خرجتي احترفتي اخويا حمزة، donc غادي جمعتي واحد شوية ديال l'expérience. دابا راه عارف راسك شكون. ورغم ذلك كيجيوك شي فترات وماركي دخلك محيد وماركي، ورغم ذلك كيجيك واحد الفترة اللي خصك تحتاج شي واحد اخر يزيد يعطيك واحد ال soutien de يدعمك. هشام كان معايا في ال chambre، هضر، مشينا تغدينا، سالينا، دزنا réunion، فلان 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 انت كاين الشماخ، علودي في la droite، حجي في la gauche، غتبدلوا الوقت اللي بغيتو. l'essentiel الشماخ يكون en pointe، ابوياو عليه وتزيدوا سكيتيوي ورانا، كابوس والسفري، امين الرباطي. المفاجاة اللي كانت ديالي انا وامين، امين وادو، كريتيان باصير وبدر القادوري. المفاجاة اللي كانت ديالي انا وامين، حيد طلال وحيد زرقاء، منصف زرقاء كان هو اللي غيبدا، هو اللي كان كيبدا منصف زرقاء. هي المفاجاة اللي كانت دارت زرقاء اللي كيبقى. وحنا غاديين من تما من l'hôtel لل terrain، جا عندي اول واحد طارق. الناس كيفاش دايرة، طارق ما قالش لي كيفاش تلعب، ما جاش عندي قال لي سفيان ها تشوف توقف هنا ودير هكا ودير هكا ودير هكا. قال لك دير لعبك. اول حاجة قال لك دير لعبك. اول حاجة قال لك طارق قال لي هو كيفاش كيلعب. oui فهمتي دابا شنو قال لي؟ شوف انا سفيان راه ملي غنشد الكره اشنو كندير؟ الا هزيت رجلي، الا درت ال contrôle الاول الثاني، هو غير بغى يخرجني من داك ال mode ديال شنو غندير انا. حيت انت كلاعب الا بقيتي بحال بيلانتي، ملي كتجي غنضرب في اليمين غنضرب في اليسار غنضرب في اليمين غنضرب في اليسار غتزقلها، ما تعرف راسك فين غتضرب، تختار واحد القنت وتضرب. انت غتبقى شنو ندير دابا الا شديت الكره؟ واش نسونطري؟ واش نجري بها؟ واش شنو غندير؟ شنو السفري la même chose. عيط لي السفري قال لي اجي هاد الماتش راه سهل من الماتشات اللي كتلعب انت دابا. c'est bon في le jour J، نهار الامتحان ما محتاجش انك تبين لشي واحد. الماتشات اللي قبل كنتي كتبغي تبين المدرب باش يلعبك، دابا صافي دابا لاعب oui دير داكشي اللي كتعرف. نعقل عليها السفري قال لي شوف سفيان دير غير النص ديال داكشي اللي كتعرف غتخرج meilleur joueur في الماتش. حفزوك. Oui دخلنا وجاب الله التيسير. جات فيها هذيك la blessure، la blessure بزاف الناس يقول لك لا كان خصو يخرج، كان دخلنا بال mi-temps، ال mi-temps قال لي خرج، قال لي شوف علودي سير تاخذ الدوش ديالك. ما عجبنيش الحال، تقلقت ما مشيتش، ما حس بيا. وجا عندي قال لي مالك؟ قلت له راك باغي نزيد نلعب شوية وهذا، راه ما حسيتش براسي عييت. Buteur Coupe d'Afrique كيسالي ب5 6 maximum، انت déjà ماركي 3 première mi-temps، فرقه ضعيفة غتقول غندخل غنزيد واحد البويت في ال deuxième mi-temps، الماتش الثاني تزيد بويت، الماتش الثالث تزيد بويت، déjà الدور الاول مسالي buteur انت. كانت عندنا فرقه، كانت عندنا ما كانتش هذه الفكرة ديال واخا تقصى، déjà عندك فرقه صحيحه، انت مع فرنسا ضرب السنغال اللي كانت مرشحة. واش فهمتي دابا شنو؟ ما عندكش ديك الفكرة ديال واخا تقصى، كتقول الدور الثاني تزيد بيت، الدور الثالث تزيد بيت، ما تجي توصل لل demi-finale تكون déjà واحد 6 7 buteur. هذا هو الفكر اللي كان عندي. قال لي شوف غتدخل عندك 10 دقائق، دقيقة 57 la blessure، المختاري واقف في ال touche مع ال quatrième arbitre كيتسناو الكره تخرج باش يديروا changement، فيه النمرة 7 وهو ونمرته هو باش غنخرج، تخرج touche، تخرج الكره اللي وقفت فيها هي ديال la blessure، هي ديال ولا blessure ما كانتش عندي genou كما كيعتقدوا بزاف، راه كانت عندي غير في ال mollet، ما كانتش عندي في الركبة، والركبة جات après حيت لعبنا حنايا نهار 21 شهر واحد، لعبنا نهار 3 في شهر 3، حنا لاعبين مع بلجيكا في بلجيكا مع فتحي جمال، ماركي فيها انا donc ماشي الركبة، ماشي الركبة، انا الركبة درت l'opération ديال الركبة حتى شهر 5 في العين، كنت تبليسيت في العين في séance d'entraînement، في séance d'entraînement. Donc ملي جات ديك la blessure مارسي كانوا متبعيني، جات ديك la blessure، موراها الاقصائية ديال la Coupe du Monde مع السي فتحي جمال، كنا لعبنا مع موريتانيا واثيوبيا، ماتش ديال اثيوبيا هنا جاو الناس المسؤولين ديال مارسي، هبطنا ريحنا معاهم في واحد البلاصة انا والوليد وكريم وهما، وتفاهمنا على التفاصيل، تفاهمنا على كل شيء. مشكور الشيخ هزاع والسي محمد بن تعلوب اللي هضروا معاهم وعطاهم l'offre، قالوا لهم شنو كطلبوا؟ قالوا ما كنطلبوا والو، وريونا ال contrat ديال الدري شنو فيها. صافي هذا هو الطلب اللي كان ديالهم، ال contrat ديال الدري شنو غديروا معاه. شنو كانوا دايرين؟ والاختيار يعني بقى الخيار l'accompagnement ديالهم وما الخيار ديالك انت باغي تمشي ماشي لاوروبا، هما هذا حنا يهمهم معاك. الفلوس ولا سوق ما كانش ال transfert عندهم ولا. في داك الشيء هما كاع. ما كانش مطالب كاع. voilà، اللاعب ديالهم مشى لمارسي. كانوا باغيين هما هاد كانوا باغيين، voilà. هاد الشرف هذا ان راه طلعوا لعاب مشى. كانوا هضروا مع كريم بالحرف، قالوا ليه وقف على ال contrat ديالو، قاد ليه contrat مزيانه تحميه وتحمي المصالح ديالو، voilà. وكانت مشات الامور، مشات مزيانه، مشينا لعبنا في بلجيكا، كان دخل ستوك سيتي في الخط حتى هي، انا وبشعيب مباركي. كنا غنمشيو لستوك سيتي، كان انا داك بشعيب في غرونوبل كان كيلعب. deuxième division. دخلات، donc كنا غادي نسينيو ال contrat في شهر 6، كنا غادي نسينيو ال contrat في شهر 6، شهر 5 كان جاتني la blessure ديال الركبه، تاجلات موراها هي وديال ستوك سيتي. رجعت بديت كنلعب، رجعت للرجاء مع روما، رجعت لل forme، عاود رجعت للوصل، ديت معاهم كاس الخليج، رجعت للعين في ال préparation، الركبة الاخرى. ديال 1-0 ربحناكم فيه، ديال سيسي ماركا بالراس، كنتي مع روما. مع روما، oui. مع روما. شيرتي علينا في première mi-temps، شيرتي علينا بواحد ال tir باقي عاقل عليه، جاب الله كان حكيم بولمان، حكيم. كان حكيم بولمان، كان حكيم، كان مشى، كان حكيم من وراها مشى les FAR. موراها مشى les FAR، موراها مشى les FAR. ماتش في terrain كبير ديال فاس والشمس، كانت اجواء واعره، وكان لاعب زكريا عبوب حتى هو. كان رجع، كان زكريا، كان تا هو رجع واحد الوقت، كان تا زكريا رجع واحد الوقت. رجع زكريا، oui. وكان عندي انا اخر ماتش كان عندي هو ديال اسفي، كنا درنا جوج، ماركا محسن متولي و لا نجدي، كان ماركا نجدي البيت الثاني وانا ماركيت البيت الاول. ولكن كان دار محسن، كان محسن دار كل شيء. لعبتي دغيا. لعبتي دغيا مع سيريديا، كان حنا مع سيريديا. سيريديا. كان واعر سيريديا. ايه، كان سيريديا، كان قبل منه باب باب. باب باب. كان قبل منه واحد واعر، فرانسوا كاميرون. فرانسوا الانسان الوحيد اللي ما كي شوف، فرانسوا الوحيد اللي ما كيجيبش بيلانتي، كيعرفش يطيح فرانسوا. كيعرف يطيح. واخا يبغى يطيح ما يعرفش، واخا يبغى يطيح. كريتيكيوه بزاف. كيلبس 57. هادشي لبس كبير. كيلبس 57. كان كويري. كيداش رجلو، واخا يبغى يطيح ما يعرفش، ولكن كان كويري بزاف، كان كويري بزاف. هو كان كويري احسن بزاف. اجنبي لعبتي معاه هو فرانسوا؟ لا، دازو. لعبتي مع فوفانا، لعبتي مع مايغا. دازو مايغا. مايغا ما كانش كيلعب، المشكلة انه مايغا ملي كان ما تفرق ما مايغا ما خرج داكشي اللي عنده بزاف حتى خرج. تخرج. مشى مره. لفرنسا. ما كانش عنده rythme بزاف. مرة يلعب، ما مرة ما كانش عنده. يلعب. مرة يلعب، مرة ما يلعبش، واش فهمتي؟ كان كي alterner، فهمتي؟ مرة يدخل remplaçant، mais كان ديما كيكون مع mais ملي خرج مشى لفرنسا تما. تما هو. كان معنا لعاب صغير، شوفي لك عقلتي عليه. تراوري. كان تراوري. تراوري كان 10، عسري. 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 شي دخلنا اوسكار انا وياه ديما. لا. ما عرفتش شكون ديفوار وقيلا. لا، هو مالي ودار الجنسية ديال بوركينا فاسو، ولا كيلعب مع بوركينا عليم. فاسو هو. طلع ولا كيلعب عليم. هو بوركينا فاسو مع يوسف كوني. كويري. مع يوسف كوني، لعبت مع يوسف كوني. انا نقول لك واحد الحاجه، نقول لك واحد الحاجة ما تجيكش غريبه. قول. وصلت على نور الدين نيبت وش يوسف شيبو انا. فاش؟ في l'équipe nationale. ياه. هاك الجديد، لا، l'équipe nationale وصلت على نور الدين ويوسف شيبو. في الماتشات؟ وهي انا درت معاهم préparation ديال la Coupe d'Afrique اللي كانت غتكون في 2006. ديال 2006 مع ديال مع 2006. فاخر. انا لعبت مع احمد البهجه. وتستاهل اخويا. لعبت مع احمد البهجه. دوزتي نعطيك الواعره. انا لعبت مع فولوح. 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 les FAR. les FAR. الاشرف. الصمادي ما لعبتيش مع انا الصمادي؟ نعطيك لعب. موخيكا. لعب ضد بوهلال. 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 عليم. عليم بوهلال. نعطيك حاجة اخرى، لعب ضد جوهر. جوهر. واخا جوهر شكون؟ ديال الفتح. جوهر ما يستاهلش عنده la salle. دابا لعب ضد دابا جوهر. تحية كبيرة لهاد الناس. انت جيتي في واحد لعبت، نقول لك واحد، لعبت ضد الدميعي ودربني الدميعي هشام. في مراكش. في مراكش لعبت ضد مريانه. مريان. ماركا علينا كاع على الوعد اللاوي في كازا، كنت ماركيت انا البيت التعادل. وزيد عليهم القراوي. لعب في القراوي عاوتاني. القراوي، سميتو عزيز القراوي. شكون اصعب défenseur تلاقيتي معاه؟ اصعب دابا défenseur؟ انت كنتي جراي، شكون اللي كان كي تيقني لك، تي anticiper لك؟ شوف، انا نقول لك واحد الحاجة تقدر تجيك غريبه، وهذا غيقول لي كاين. نقول لك انا اصعب لاعب لعبت ضده هو الزيتوني. موراه. مراد الزيتوني. تيقمش مراد. تعطي بظهرك. مراد الزيتوني، تبارك الله، 40 مراد عام. الزيتوني اصعب لاعب لعب ضده، اصعب défenseur لعبت معاه عبد اللطيف جرينو. ولكن لعبتي معاه. mais اصعب défenseur. نقول لك علاش. علاش؟ حاش كيدير لك pause كيمرضك. عبد اللطيف technicien، كويري اصلا في رجلو. اصلا militaire. oui. شوف، كويري اصلا، واكثر لاعب لعب ضده، واخا ما لعبش ضده ماتشات بزاف واستفدت منه بزاف، هشام اللويسي. هشام. شوف، مايسترو. تلعب ضد هشام اللويسي وضد عبد اللطيف جريندو، تريني مع عبد اللطيف جريندو ديما. بحال لاعب داما معاه. اشوف، والله العظيم. نقول لك واحد الحاجه، شوف، راه كاع تقريبا الا ما كانش واحد 90% ديال les attaquants اللي قلعوا في الرجاء، اللي قلعوا مزيان في الرجاء، لعبوا ضد عبد اللطيف في les séances d'entraînement. oui. صح. oui. تلعب الهضرة ديالو. علاش عبد اللطيف طول وبقى في واحد ال niveau ثابت؟ اش كان كيدير؟ شي بحال عبد اللطيف كان كيعيط على هشام بوشروان في ال duel واحد ضد واحد، كيعيط على هشام بوشروان: اجي انت ضدي. هو تيعزلك. هو تيعزلك. ماشي. مرة هشام، مرة هشام، مرة بيدودان، مرة لودي rapide غياخذك من بعيد، مرة هشام تغفل عليه غيضربك، يشير، ماشي غيضربك، غيشير. عليه. غيشير، يدير لك شي feinte ما كاينش. معاك. مصطفى غيتعنتت معاك. يعني كما قال des profils différents. كاع وانت الا دزتي عبد اللطيف صافي سير. غدوز اي واحد. وملي غتلعب مع هشام اللويسي ولا ضد هشام اللويسي، هذا profil واحد اخر. هشام اللويسي بلا ما تعي راسك تمشي تبريسيه. يعذبك هشام. تعي راسك وغادي تمرض راسك. والحاج تبريسي، والحاج تبريسي. حتى جريندو ما كيتبريس. تعي راسك. نقول لك واحد الحاجه، شوف، ما عرفتش انا واش لعبت. توقفها. شوف، انا يجي يضرب معاك. انا ما يجي يضرب معاك باليد، تيقول لك سير انا انت ما عرفتش قبل واش ما لعبت يلوح عليك. ضدو. شوف، انا ما عرفتش واش لعبتي ضدو. ضدو. ضدو، لا، واحد واحد، واش لعبتي ضدو بزاف ولا لا؟ شكون؟ راه ما شوف، ما ديهاش ليه، ويقدر يدير لك petit pont في carré صغير. عبد الواحد عبد الصمد. كازا. oui، جديده. لعبتي ضدو في جديده. جديده، راه مشى مورا l'opération. ملي كان مورا في الراجل، l'opération. ولا فاش كان في الراجل. ما يمكنش عبد الواحد عبد عبد الصمد. الواحد، تحية عبد لعبد الواحد عبد الصمد. ما يمكنش. انا راه بن بله لعبت معاه. دوزت كاع على génération. دوزت كاع على génération. سولي على اول حاجة انا. دوز كاع ال génération. ما لعبتيش مع مرابي ديال ستار؟ مرابي ديال ستاد. راسك كيقسموا لك، عرفتي بيتي. لعبت مع الركبي. الركبي، oui. لعبت مع الركبي ولعبت ضد الركبي الكبير. واللحمة لعبتي مع الحسيني تاع الكبير، الحسيني. اول défenseur لعبت حداه. الحسيني. اول défenseur. Oui، الحسيني، كانوا دراري اللي انا الدولي على اول حاجه. وكان واحد راه غيقدر يكون صح، كانوا معاك في المسيره، كان مراد، لا، كان اللي كانوا كتبقى ديرونجيوك شوية فسميتو يوسف شفيق. شفيق. راسك يطيروا لك يوسف. شفيق، يوسف شفيق. يوسف كنا كنقولوا راه واحد تطوع البالون. شوف، عرفتي ثلاثة تطوعوا. صافي ما بقاش. وما يحفظش عليك هذاك السيله شي قدام. فهمتيني؟ والحاج دول. والحاج، شوف، والحاج انا لعبت معاه، والحاج لعبت معاه، ولكن انا مش غيضحكني. ما لعبش ضده. لعبت ضده مع les FAR. لعبت ضده مع les FAR. تيدوي ياك، تيدوي اخويا زوبير. دابا انا مشيت نبريسيه، لا، دابا انا مشيت نبريسيه واحد الكره، مشيت نبريسيه وعطيني في الظهر. دابا انا غادي كنجري موراك كنقول انا جاي، انا جاي، انا جاي، انا جاي، انا جاي، انا جاي. قلت باش يبانيكي، ما عرفتش شنو هو، راسو غيدير هنا ورجع هنا، عطى passe ويقول لي هو التسير، قال لي هو التسير، فهمتي؟ mais شوف، والحاج لعب يضرب زعما. والحاج لعب معاك. لا، والحاج يلعب معاك، والحاج يلعب معاك وراه عنده الكره ويقول لك فين توقف، وانت اجي اجي، شوف، غير سير سير. هو راه عنده الكره. هو راه عنده الكره ويقول لك اشنو دير، والحاج وديما موعت، ديما شاد في خدو، شاد في ركبتو. ما فيه والو. ما فيه والو، راه ما فيه والو، ويدخل يجري اكثر واحد. اصعب défenseur تلاقيتي معاه في الوداد في الديربي؟ اصعب défenseur تلاقيت معاه حموده. هذاك اللويسي. لا اصعب. صعيب، تعلم من اللويسي. تعلمت من اللويسي بزاف، ما يديرش ال marquage اللويسي، فهمتيني، ياخذك من بعيد، يقني لك، حسب لك. حسب لك، وهذيك اللعيبة ديال طلبها في الظهر، ما تحاولش. attention راه عنده jeu de tête واعر. ما تحاولش طلبها في الظهر ولا ما تحاولش، ما تحاولش طلبها في الظهر وهذا جوج رجلين، ما تحاولش. mais اللي كان صعيب هو حموده، فهمتيني، حموده rapide، c'est un défenseur اللي rapide ويدخل معاك في ال duel، tendon d'Achille، يمشي هذوك البلايص، فهمتيني، يمشي معاك في ال duel، يمشي معاك، واش فهمتي، يمشي معاك في ال duel، غيجينيك، ولكن كتستافد منهم. هادو هما les défenseurs اللي كتستافد، لانك انت عندك défenseur بحال هذاك اللي عاود ضدو هاد السيمانة ولا السيمانة اللي موراها. واللي كنتي كتخدم لينا اخويا سفيان على الحاج على جريندو، كان كيديروا لنا حموده في وداد تقريبا. علاش طولوا في واحد ال niveau؟ علاش طولوا في واحد ال niveau؟ مصطفى الشادلي اللي كتقول لي انا، مصطفى الشادلي راه كانت كتسالي l'entraînement. دابا انا نتحداك انا، عباد الله راه كتسالي، انت باقي ما ساليتيش. شوف انت باقي ما ساليتيش غول. شوف دابا انت راه باقي سير دور، سير دور الفراقي قليل فين غتلقى شي واحد شد الكره مورا l'entraînement بقى دروب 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 دروب. كان تيبقى مصطفى الشادي راه كان كيعيط للدغاي، كان كيعيط للدغاي وكيقول يجمع لي les attaquants ويعطيهم centrage يتيريو، كنبقاو ساعة مورا l'entraînement. غيسو هذاك عرفتي بالشتا. مصطفى الشادي قسما بالله، دير السمية هنايا، دير السمية وكل شيء. الشريف انا راه جيت مصطفى راه شبعان تيترات، تكهم كيتقرع تيترات. تتانسبيرا من عزمي، تتانسبيرا، اسمح لي كلهم كانوا بحال هكا. الشريف اسمح لي، راه مصطفى الشادلي، اشوف مصطفى الشادلي راه كتماركي عليه في l'entraînement. دابا التيرانات راه مصلوحين، راه كتماركي عليه في l'entraînement، راه كيهز التراب ويضربوا على وجهه ويعرف راسو. صافي كان الزراق علاش طلع لك هادي، وراه مضروبة في 90 وما عاجبوش الحال ويشبع فيك محيون انت. عندك نهار ماتش ما تضربهاش بحال ما هكا، هو صوتو بحال ما مصطفى داو يبروفوكيك باش انك انت، واش فهمتيني؟ الدراري كانت الحرورية، الدراري كانت الحرورية، وكان le respect بالدرجة الاولى، الاحترام. واخ علوش ما تحاولش انك تبيض اللي كبر منك ولا non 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 لا لا ما كاينش هادشي، ما كاينش. انا نعقل على واحد le jeune بغى يبيض روسي، هضرنا عليه قبيلة، قلت لك راه هضر معايا في التليفون البارح، بغى يبيض روسي. روسي راه بحال داز فوق ال passage piéton، يشتف عليه زاد ورجع ونصحو، قال لي لا بقاش، قال لي ولدي هادشي راه ما كيدارش، هادشي ولدي راه ما تيدارش. يدريبليت في ال carré، انا jeune غير مشيت وكروشيت في الكره خويا نبيل، ما عندك حتى شي حل من غيرها، هي ما يدويش معاك، ما يهدرش معاك، انت بوحدك باش الناس عاوتاني ما يفهموش. انت لا ما عندها علاقة. ملي كنقول لك انا يمشي عند المدرب ويقول ليه فلان علاش ما تكونفوكاش، انا jeune، يحترمك ابعد نقطة يوسف روسي، ولكن انت احترم اللي كبر منك، احترم اللي كبر منك. هو بحالو بحال غيره. نور الدين نيبت في l'équipe nationale ما درتش واحد l'appel ما درتهاش. علاش ما درتش ديك l'appel؟ اش قال لي راسي؟ راك rapide، ما ديبورديش على نور الدين نيبت. دازت الكره ومشات وهو يشدني من هنا، يتقلق هو. تقلق. علاش ما طلبتيهاش ليه؟ علاش؟ بنت لك زعما ما غاديش. لا علاش ما طلبتيهاش ليه؟ تحترمني، ايوا احترمني وما تلعبش، حيت المدرب راه قاوري والله ما يكونفوكيك بحال ماك، بحال ماك. لا قال لي اسمع نقول لك واحد الحاجة، هذاك اللي غنلعب ضده كاع ما rapide بحالك، تجري خليني نتبعك. الناس كيفاش كتفكر، كيفاش كتهضر معاك. كنت professionnel. الناس كيفاش كتفكر كتهضر معاك، عقلية اخرى صاحبي، عقلية اخرى. ناس علاش وصلت وعلاش لعبت في واحد ال niveau عالي، علاش دارت، علاش ما يمكنش. فهامي تا fin carrière ديالو كنجيو كنلقاو في la salle قبل منا بساعة كيضرب. كنساليو حنا كنمشيو ندوشو، الناس كيطولوا. لا oui كشاش الناس لا كنساليو كنمشيو فحالنا، هو باقي خدام les abdos باقي خدام. عبد اللطيف جريندو مصطفى بيضوضان في les concentrations كنساليو le travail، هو فتح في افرانو ولا في جديدة ولا كنساليو le travail ديالنا في ال terrain، كنجيو كندخلو ما كنمشيوش للدوش، l'objectif واحد 1000 d'abdos ولا 2000 abdos في النهار في ال couloir ديال les chambres، كتدخل تجيب فوطه حط ضرب واحد جوج. فينا حتى حنا ال génération اللي موراكم بقينا مأثرين ب la salle ب les abdominaux مورا la séance، كنقول لك مورا séance d'entraînement. مورا séance d'entraînement. هادشي اللي خدينا من عند في الاول كنت كنضرب الكره ولا في الاول كاع دزنا من واحد المرحلة انك كتكون زكال، كاع دزنا من واحد المرحلة انك كتكون زكال في الاول. Pression كتعاد les choix ديالك ما يكونوش des bons choix، تختار انك تباسي. ال practice هي اللي كتخلي c'est obligé، c'est obligé. ولكن ملي كتلقى وراك هشام بوشروان، كتلقى وراك بيضودان، انت كتزقلها وكتضرب في الارض. وكيجي عندك مصطفى بيضوان كيقول لك اش كد زعما ضربتي في الارض رجعت عاودتي ماركيتيها، ضربها في الجهة الاخرى دابا ديرها بهذه الطريقة. وينصحك وينصحك ويعاود ينصحك ويعاود ينصحك ويعاود ينصحك. ملي كتلقى مدرب بحال النجمي بحال فتحي جمال كتسالي séance d'entraînement كيقول لك ما تمشيش، بقى كمل، ما تمشيش ما تمشيش، اجي سير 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 الجهة اليسرى، سير الجهة اليسرى ودي كره وضرب ليا centrage بالعسريه، خدم ال gaucher. Oui خدم ال gaucher، انت مزيان يمني سير piqué ضرب وضرب ضرب في deuxième poteau. طور من راسك، هادشي كيفاش غطور طور من راسك، انت عندك jeu تاع génération دابا يتشركوا لك. اسمح لي بقاش هادشي ما تزيدوا مانس تزيدوا مانس. واش فهمتيني؟ ما عاوتاني معناها اختلفت عاوتاني la génération، الوقت تبدلات حتى هي، ما بزاف ديال الحوايج تبدلوا. علاش؟ Bon واخا سفيان، باش نختموا معاك اخويا، زعما parcours كبير الحمد لله ديال اللاعب اللي زعما في مدينة صغيرة تحل عينيك طمح وتحلم انك تلعب كره وتمشي l'équipe nationale وتلعب في الراجا وتولي نجم ديال الراجا وتمشي للعين وتولي نجم ديال العين. زعما كلشي ساهل بالخدمة. لا ولكن Oui عندك واحد les obstacles بزاف. كان شنو تقول لواحد دابا مثلا مدينة صغيرة بحال الكاره ولا اي مدينة، شجع علينا الوليدات. كيفاش يقدر اليوم أنا يحلم؟ شوف واخا نقص داك التنقيب شوية ونقص داك، mais كيفاش يبقى يحلم؟ لا واحد الحاجة باش نكونوا واضحين، نقص التنقيب، ولكن كاينه واحد الحاجة اللي مهمة هي les réseaux sociaux. Avantage اخر ولا avantage اخر ولا واحد l'avantage، واحد avantage اخر، لانه ولاو حتى البطولة ديال الهواة كيتنقلوا فيهم ماتشات، سواء في فيسبوك كاينين بعض الباجات كينقلوا les matchs ديال هذاك ال réseaux sociaux اللي كدوي عليه. واش فهمتيني؟ ولا لاهي les jeunes انت ما بقاش عندنا. انا ما كان لا انا كنهضر، شوف انا كنهضر الا غادي تبروفيتي فيه من واحد le côté positif. Oui اما باش تشدو وتبقى مقابلو. نقول لك واحد الحاجة، تضحك عليا، انا ساليت الكره كاع وما كنبقاش كل مرة نلوح story. واش انت طلعتي دوزتيها بالراس وتلوح لنا story بالليل تفرجنا فيها؟ شناها قبل ما تلوحها في story؟ انا دابا انت علودي كون جا انستغرام في يامات نقول لك كتماركي كل سيمانه علودي. نقول لك الوعر انا راه ساليت. شوف ما ديرهاش. شوف انا نقول لك واحد الحاجة، ساليت الكره في 2017. امتى بدا الانستغرام؟ انت قبل bien sûr في 2013. انا شكون دار لي انستغرام؟ ضحك عليا بيضوضه مصطفى باقي بالحياة، عيط لي وسولو. بيضوضه داخل الجهة. نقول لك امتى بديت انا، نقول لك امتى بديت 3 شهور قبل الديربي ديال 4-4. اييه تما فين بديت شوية كنتعاطى الانستغرام. انا جيت كنتي داخل الحملة الاعلامية، انا j'étais toujours ضد les réseaux sociaux. برافو عليك. انا الله كنلعب. انا كان بالنسبة ليا فيسبوك انستغرام، فيسبوك انستغرام بالنسبة ليا وسيلة باش نعرف الاخبار. صافي pas plus. Surtout فيسبوك، حنايا فيسبوك كان عندي فيسبوك انستغرام كانوا privés، ما كنعرف ناجوتي. شوف انا ما كنعرف ناجوتي، ما كنعرف confirmer. قسما بالله لا كنهضر معاك، راه كنهضر مع واحد بحال في الستينات، زايد في الستينات كنت 5 باقي بحالك. رجعت كانت جات شي ظروف، جلست واحد المدة في فرنسا، غبرت. ملي رجعت جات مع la Coupe d'Arabe. كانوا جاو قناة ابو ظبي داروا داك الروبورتاج، كنت داخل في هذاك الروبورتاج. كنتي معاهم ديك الحملة الاعلامية. كان مصطفى حتى هو. مصطفى c'est خويا، يعني مصطفى هشام بوشروان عبد اللطيف جريندو، باش نكون هادو المقربين، هادو اللي بزاف الدراري الدراري. لا كنقول لك على الدراري اللي كبر مني، لا الدراري لا كنقول لك الدراري. شوف كنقول لك الدراري كنقول لك الدراري الحجرة هذه الناس، كنقول لك الدراري اللي كبر مني، الدراري اللي كبر مني اللي جيت لقيتهم علاقتي معاهم كاملين مزيانه، mais اللي contact بزاف. لويسي حتى هو الدراري الزيتوني هذاك خلاص لعبت معاه في مراكش في الخير، وهذا مراد منصور، وهذا الدراري اللي contact بزاف معاهم هما مصطفى بيضودان اكثر واحد. هو مصطفى بيدو. تلاقينا في هذيك الفتره، نتلاقاو في قهوة ولا شي حاجة ولا يجي عندي للدار ولا، وسولني قال لي: واش ما دايرش انستغرام؟ قلت له: انت راه عندي انستغرام، ها هو. راه ما عرفت كانوا عندي فيه شي ثلاثة ولا ما عرفت كانوا 20 واحد abonnés. يقولوا ماشي علودي اصلا، واخا كيسولوا السمية. ما كاينين بزاف، كتقول ماشي هو. قال لي: لا سفيان، دابا راه ولات هذه راه مهمة وهذا وناني، انت دابا بعدتي شوية على سميتو، خصك تبدا ترجع. هذه باش تقني ولا خصك هذا وهذا. قلت ليه: انا لا، و effectivement شوف شوف effectivement فيكم. لا شوف. الحلقة ديالو تتفرج فيها. شوف، effectivement شي ولدي. والله العظيم effectivement داكشي اللي وقع. ما دوش. بديت على شوية. story، ريح اصاحبي. راه عرفت ما دوزت عليه، راه عرفت، انا ما عنديش مع داك التخربيق. ريح اصاحبي، انت تقول لنا دابا. وبديت شوية كندير، ولكن ما ماشي داك ديال راني كناكل، راني كنتعشى، راني كنتغدى، راني واش فهمتيني، ماشي داك الشيء. نقدر نحط شي حاجة على الرجاء، نقدر نحط شي حاجه. هادو هما جوج فراقي beaucoup plus اللي كان، الرجاء، الريال، العين، هادو. هادو هما الفرق المفضلة ديالك. هادو ثلاثه، ما تهضرش معايا، ما نهضرش مع اني عندي، مع ان عندي شكون هما. لا عادي، انا نتفاهم معاك عادي، ما عنديش مشكل. حاجة en commun انا ويا هي الرجاء، اللهم لا، اللهم لك الحمد، واش فهمتي؟ وانا لا، الرجاء ما عنديش، انا ما عنديش. عندي الترجي انا. لا، عندي احترام كبير الناس ديال الجيش. دوزت معاهم واحد الفترة ديال واحد العامين، ناس كانوا معايا، عندي احترام كبير ليهم. ولا الجمهور ديال الجيش. عندي احترام اكبر الناس ديال مراكش، بهجاوه. دوزتي. بهجاوه. هذيك المدينه تمشي يا تقلع يا تغرق. وحده فيهم. انت واش باغي؟ لا بغيتي تلعب الكره راه تقلع. غتلعب، غتقلع. بغيتي تغرق. شي حاجة اخرى. ما عندك فين تغرق. بغيتي تخربق راه غادي تخربق. والناس ديال بركان. الناس ديال بركان والجهة الشرقيه، بحكم اني مناسب مع الناس ديال الجهة الشرقيه. لا، كنقول لك beaucoup plus فراقي اللي لعبت معاهم. بزاف. مراكش بزاف، مراكش من بعد عياطي بوحدو، عياطي، تحية كبيره. donc هادو يعني mais بالدرجة الاولى الرجاء، العين، رغم اني لعبت في الوصل. Mais كتبقى العين فريق القلب تما في الامارات. كتبقى كما في الماتش الاخر سولني قال لي: دابا انت شكون بغيتي تربح؟ قلت ليه: جوج عينين في الراس، شنو غتحيد؟ صحيح. جوج عينين في الراس، شنو غتحيد؟ ما تقدرش ما تبغيش هذيك الرجاء، خلاص فرقه كنتي كتشجعها، كنتي كتدخل وهذا، من بعد. انت الرجاء من الصغر كتشجع؟ رجاوي من كنت كتمشي لل terrain؟ مشيت بزاف لل terrain. انا البيت ديال عبد الواحد عبد الصمد جندار كان في ال tribune كنغوت. ما عرفتش عقلتي عليه ولا لا، Coupe d'Afrique، دور المجموعات. من حدا l'arbitre، من حدا ال quatrième arbitre شير عليها. مزيان هذيك الساعه. انا تما كنتفرج. هذاك العام دايوغ جيت هذاك العام الديربي اللي على حساب انت وجيبك، على حساب جيبك بعدا، على حساب جيبك بعدا، جيبك واش فيه. هذيك الساعة 20 30. فين ما دخلتي. المهم خصك تدخل. والعباسية. الديربي اللي العباسيين. الديربي اللي توفى فيه بالخوجه، انا تما. الديربي اللي توفى فيه، الديربي ديال التعادل، من بعد ربحت الوداد في الكاس، ماركا مباي ديال كاس العرش. ضربه مع 12 النهار. لا، ماشي على الديربي ديال الديربي الاول ديال 2-2. جوج على رضا ورضا الرياحي. هادوك كنتفرج، انا كنقول لك كنتفرج هادوك الديربيات، انا كنتفرج هادوك الديربيات، انا ديال بن عبد الله. الديربيات انا كنتفرج في ال terrain، هذوك الديربيات انا كنت ولد ال terrain من شحال. ود ال virage، ود المكانه. ود المكانه. شكون كان ال disque اللي كان كيعجبك وانت لاعب تسمع في ال virage؟ لا، في ايامنا ما نقدرش نقولهم، ما نقدرش، مع احترامي للفراقي الاخرين، لا جمهور الوداد لا جمهور. اختار شي واحد اللي لا ما نقدرش، اللي فيهم سميتي كيعرفوا فيهم الخصوم. لا، اللي فيهم سميتي كتعرف فيهم، mais كانوا بزاف ديال mais ودي باغي دير لي المشاكل، والله العظيم الا باغي دير لي المشاكل. لا، كاينين دابا كاينين دياسك اللي تسمعهم، فهمتيني، راسي مرفوع، بزاف بزاف. توقيتكم راه كانوا ديالك واعر. كانوا يلاه كانت بدات ديك الساعه، بدات ال ultra، كانوا بداو ال ultra، كانوا بداو البابور، البابور يا mon amour، كانوا بزاف ديال سفيان. سيزا على صافي. فهمتي. انا اللي قلت لك انا معانا اللي في بلجان. وكاين دياسك بزاف اللي كاينين، هما اللي حرضوا ياجور باش يحرك. قالوا عقلتي واخويا سفيان، نهار كبير هذا اخويا، استمتعنا معاك. نهار كبير بكم وشكرا. والله العظيم الى نهار اللي مهم، واللي مهم في هادشي كامل اللي هضرنا، اللي مهم في هادشي كامل اللي هضرنا واللي بفضل الله الحمد لله، ولو كون ما كانوش نقدر ما نكونش معكم اليوم، يقدر يكون واحد اخر على الهودي اخر ولا je sais pas. هما الوالدة والوالد. تحياتي. تحية اليوم. حيت حنا غير جوج في الدار، حنا غير جوج، انا واختي صغر مني، غير اوروبي هادشي، غير حنا جوج في الدار. لا سعيد. لا كانت لا شوف كانت دور في القاهرة، شي واحد غيتزاد. رجعت عاوتاني جوج كيب ماشي وقاري. سمعتيني؟ بلاتي تنساليو لك سيدي. مكملين في هذاك الموضوع، واحد الموضوع سفيان. donc سيدي هاد الناس هادو فهمتي وقفوا معاك وعاونوك و des hauts des bas شي حوايج اللي surtout من ورا les blessures. من ورا les blessures راه فاش جاتني la blessure الثانية راه c'est bon قلت ما نجلش. نهار تبليسيت الضربة ديال الركبة الثانية غير بوحدي، راه غير vitesse. كان ضد واحد الفريق عماني، كانت عندنا tournoi في الاول العام، واحد l'appel ضربت centrage حطيت رجلي كتسمع تك في الركبة، ما كاين والو راه كتمشى normal، بالليل كتنفخ ليك تما. عرفت حيت وقع لي في نفس الرجل نفس المشكل، تعودات. donc دخلت في واحد المرحلة صعيبة، مرحلة ديال الاكتئاب، مرحلة ديال وعلاش غير انا، كل مرة انا اكتئبتي بصح. oui كتشوف l'avenir ديالك كيسالي، كتشوف l'avenir. علاش؟ لان la blessure الاولى ديال الركبة ما عرفتش شنو عندي، راه شهر وانا كندور. هذا يقول لك عندك حلاقه، هذا يقول لك عندك الدرسه، هذا يقول لك ديالها بكل شيء، ما باينش فيها حبه. كنتريني ما عنديش les douleurs، شوف ما عندي حتى شي الم في الركبة. كنحيدو داك liquide من الركبة، كنتريني يومين 3 ايام، الغد كتولي قد ركبتي قد فخدي، ما عنديش الم واحد. مشيت عند واحد قال لي عندك حلاقه، صيفطوني ما عرفت فين دوك العين، دومونداو لي طبيب من ميريكان اختصاصي في الركبة، قال لي ما عنده والو خصو الراحة. جلست اسبوع كنرجع نتريني كتنفخ نفس الحاجة، ما عندي والو. زيد داك l'IRM صيفطو للاستاذ العرسي، قال لي عندك ال cartilage. قلت له ما عندي ال cartilage، صيفطوني لفرنسا. cartilage هو داك الغضروف. الغضروف صيفطوني، طار لي منه واحد 4 centimètres carrés وبقى كيلعب ليا في ديك الركبة، كيبروفوكيها كطلق داك liquide. donc خص داك يتحيد وال cartilage يتنقى يتثقب ويبقى تيخلف راسو بوحدو. يقدر يخلف لك على شهرين، كما يقدر يخلف لك على 9 شهور. انت وزهرك، انت وزهرك، انت وركبتك، انت وركبتك. donc في هذه الفترة دازت عليا العذاب الاليم. وقف معايا نور الدين نيبت باش اني خديت ال rendez-vous، كريم بلق ونور الدين نيبت باش خدينا ال rendez-vous مع الدكتور اف كاتوني وايريك غولون اللي داروا l'opération رونالدو الظاهرة. بغيت rendez-vous لقيتو على 7 شهور. donc تواصل معاه وقفوا معايا باش اني خديت rendez-vous خديت rendez-vous قريب. قال لي خصك تجي من بعد يومين، قال لي من بعد يومين تكون عندي. مشيت عنده شاف l'IRM قال لي عندك cartilage غدا تفتح الصباح. صافي ما كاينش، غدا تفتح الصباح. مشيت للوطيل طالع لي الدم ويبوحدي في ديك باري، طالع لي الدم كاره الدنيا. opération ما عرفت ديك الركبة الاولى ما عرفتش اش غيوقع. وهذا كتصوني لي واحد النمرة ديال فرنسا، الو هذاك العروبي انت فينك؟ بشعيب مبارك. هبط عندي مسكين من غرونوبل لباري وظل معايا ديك الليلة، والغد الصباح شد ال train مع 7 الصباح رجع لغرونوبل باش يتريني. جا وقف معايا حيت كنا كنتشاركوا انا وياه وامين نفس l'agent كريم. وجا وقف معايا، درت l'opération، فقت من l'opération لقيت فوق مني استاذ العرسي جا حيت هذاك استاذ ديالو. تواصل معاه قال لي راه يجي عندك وجا. فقت من l'opération حليت عيني سولته قلت ليه امتى غنرجع نلعب؟ قال لي 90% تلعب الكره، 10% تلعب الكره، 90% ساليتي. قال لي شنو خصك دير، شنو خصك دير، شنو خصك دير، شنو خصك دير باش ترجع تلعب. 2009 ساليت 2019 2017 رجعت كنلعب. تبعتي ديك الشيء. هذه هي الفترة اللي كنقول لك وقفوا معايا فيها الوالدة والوالد، سوفروا معايا الله يحفظهم والله يطول لهم في عمرهم، سوفروا معايا. بزاف، عاونوني بزاف وهذا. بحال شنو شي حاجة اللي moral. لا. soutien moral. علاش؟ soutien moral، ما كتنعش، ما فهمتيني، دوز من واحد المرحلة راه كتضحك، هما عارفينك بلي راه كتضحك غير من الفوق، فهمتيني، ما خلاوكش تفكر في بزاف ديال الحوايج. صعيبة وقيتها. واش فهمتي، ما خلاوكش تفكر بزاف ديال الحوايج، مساعفينك لاقصى درجه. الوقت اللي طالع لك الدم راه طالع لك الدم، الوقت اللي كتخنت انت راه ما كتخنتش، انت راه ما حامل حتى حاجة، هما معاك، سوتيان معاك. جات من وراها الفترة ديال كتسالي الكره، كتسالي ال carrière، كان وقع لي واحد المشكل شوية بسيط مع تماره، الله يسمح لي، واحد خينا مع وداد تماره. الحمد لله. ملي شوف ملي كتكون مرضي والديك والله ما يخصك شي حاجة، تخاف من حتى شي حاجة. ملي كتكون مرضي الوالدين ما يخصك حتى شي حاجة. رضات الوالدين غير رزقك الله بواحد الزوجة صالحه اللي غتكون في ظهرك، غادي تعاونك، غادي توقف معاك، دير beaucoup de choses، تكمل معاك داك الدور، تكمل معاك داك الدور ديال حيت مهم داك ملي كتسالي الكره واحد le changement كتولي فيه. ملي كتسالي الكره كلاعب صعيب نفسيا، صعيب ملي كتسالي داك صعيب، هذاك التحول تيكون نوعا ما صعيب، خص اللي يكون معاك. انا déjà جربت الصحاب ما صدقوش، déjà جربت الصحاب وما صدقوش، من بعد كتلقى باك، امك، والديك، راه الزوجة ديالك، كتلقاهم الناس اللي قراب ليك، الناس اللي مصلحتهم مصلحتك، كيشوفوا مصلحتك قبل من كل شيء، لانك كتولي كتجاوز المصلحة ديالهم هما وكيسعفوك لاقصى درجه. ناهيك على كما قلت لك قبل السي محمد بن تعلوب، كريم بلق، الناس اللي ملي كتسالي الكره ما كيحسوكش بانك ساليتي، سالات الصلاحية ديالك. واحد اللاعب اللي كان نعم ما عمرها كانت هذه، الحمد لله. وتحية خويا لهاد الناس، تحية كاملين، وشكرا، تحية لكم، شكرا لكم. كبير، الله يمسينا بك اخويا سفيان. راه غتقدمها هديه انت لسعيد. لا خلي هو ديالو هذيك، هذه راه غتبقى ديال الله ما غنقيسها. والواعره شنو جاب النمرة الصحيحة ياك، هي فيها النوامر، راه مشى شراها، هي فيها النوامر. النمرة واحد ديال الناس اللي شعرهم طويل ما خصوش يتفيكسا. النمرة 3 ديال هذه سعيد، عاد الحبيب ديالي سير. شكرا بزاف اخويا سفيان، شكرا لكم، ونتمنى نكونوا خفاف ظراف على المتابعين وعلى العشران، ونتمنى النصائح ديالنا يعطيو الاكل ديالها للفرق المسؤولين ديال الفرق. اخويا والله العظيم الا من غيرتنا قسما بالله، وحبنا الفراقي. وهادشي اللي كنتمناو ان شاء الله. مازال بغينا نشوفوا ان شاء الله معكم ان شاء الله جداد، ان شاء الله فتاحيين، ما عرفتش فتاحيين، لا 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 برزقيين، ماشي برزقيين، لا والله الحمزيين جاو. شكرا برزق خويا، شكرا لكم، وكان لنا الشرف يكون معنا واحد من احسن المهاجمين. الله يحفظك، الله يحفظك ديالنا وخونا وحبيبنا صاحبنا سفيان، شرف كبير لينا اخويا، والله يخلي لك ولعائلتك. امين يا ربي، امين يا ربي، امين. وكيف ما قلت هذا راه نهار كبير فاش كنتي معنا. الله يحفظك، الله يحفظك، شكرا على الله يحفظك تقبل الدعوة. كاكي خويا، شكرا. واش نقول لك اخويا نبيل، سفيان كبرت معاك انايا، وانسان طيب الصراحة، وحسن لي الشرف تكون معايا دابا. الله يحفظك اخويا سعيد ان شاء الله، الله يخلي لك الوالدين ديالك. امين يا ربي، امين امين. وكما قالوا الدراري راه نهار كبير جيتي عندنا اخويا، الحمد لله. شحال هادي ما شفناك، وضحكنا شوية وتذكرنا بزاف ديال الحوايج. خويا نبيل، خويا حمزة الغزال، اشرف، انت اخبار فراسك ولا عشرين، تنموتوا لكم بزاف. اسمح لي اخويا وشكرا لك. شكرا اخويا اشرف، اول واحد يشكرك. يلا موالفين ما كديرش فيك اخويا اشرف. يلا شكرا لعشرة، نتلاقاو في الحلقة الجاية. تشاو.